يا مساء الفل، اهلا بيكم في حلقه جديده من بودكاست احنا ايجيبشن ليج. طبعا التعليق اللي بيتكتب لي كل حلقه، يا عم انتوا قناه الاهلي ولا انتوا مش عارف ايه، هاتوا لنا زملكاوي هاتوا لنا زملكاوي هاتوا لنا زملكاوي. فانا المره دي بقى بصراحه قلت هجيب لكم زملكاوي. ازيك يا مارك؟ ازيك يا شود؟ عامل ايه؟ كله زي مفاجاه الفل. سعيده دي صح؟ انا بنبسط للناس اللي طبعا بتتفرج بقى دلوقتي. عشان لك زملكاويه بس يعني. اقول لك بقى شادي بقى هجيب واحد زملكاوي بقى. الزملكاويه بتزعل مني يا عم. لا ليه يا عم بس؟ والله لا بجد؟ لا يا عم مفيش عشان زعل ان شاء الله. بقول حاجات آه. مش ضد الزمالك. أيوة. بقول حاجات الحقيقه يعني. بتقول رايك يعني. ما هو انت عارف اللي عادي. بيقول رايه اليومين أيوة دول بيترجم. لا عادي عامل ايه؟ ازيك يا كله مارك؟ على منورنا يا باشا. بنورك انا صدقني. مبسوط جدا انك معايا. هي احنا اتاخرت بقالنا شويه. قد ايه بنتفق بقالنا كذا شهر كتير. بس المره دي ظبطت. انا بس الصبح. معلش يا مارك. انت أنا عارف راجل صباحي قوي. انا راجل صباحي انا راجل مسائي قوي. ايوه ما انا عارف بس يا باشا شرف ليا والله حبيبي يا العظيم. مارك، انت عامل ايه؟ كله كله زي الفل. تمام. نرغي بقى شويه. مش بخير. من امبارح. الجونه مزعلاني. الماتش بتاع امبارح ده كان غير متوقع. توقعت ده تيبيكال زمالك يعني. بس توقعت برضو في سياق الماتش. يا نهار ابيض. ده انا قعدت اقول ايه، اوعى يا زمالك اوعى تعملها فيا واحنا كسبانين 1-0. أيوة. انا عارف دي سيناريوهات يعني. أيوة الزمالك 100%. فاكر مره برضو كان كارتيرون بيدرب الزمالك، وكان هيلعب ماتش قدام اف سي مصر، وبعدين اللي هيلعب الاهلي، فريح ال 11 لعيب قدام اف سي مصر، والماتش خلص 0-0 بس كسبتونا بعد كده. فاكر الماتش ده كان فين؟ الكليه الحربيه تقريبا صح صح. وكسبتونا بقى 3-1 اللي هو الماتش بتاع مصطفى محمد اللي جابه. بس برضو ليه ده ماتش يعني. بس كده كان الدوري ساعتها خلصان. كان خلصان فاهم. امبارح يعني كان مأساة. انت رحت الماتش امبارح؟ رحت. اوكي للاسف رحت. طب ما تيجي كده نخش نرغي في الموضوع ده شويه. يلا بينا. هو ليه يانيك فيريرا معظم الماتشات الزمالك بيبدا اول 45 دقيقه احسن، يهدف يسيطر، وبعدين بتحس فيه كده تراجع شويتين، مع ان يعني امبارح انا اللي شفت ال 45 دقيقه الاولى كلهم. انا نزلت بعد كده عشان كان عندي تصوير. الزمالك كان كويس الشوط الاولاني وخلق فرص كتير على فكره، مش كتير بس خلق مثلا غير الجون في كورتين خطر. اقول لك جونين الصراحه يعني. والزمالكاويه تزعل مني. الزمالك فلت امبارح من خساره. بس انت مضيع الشوط الاولاني. الجونه ضايع برضه. الجونه مضيع. الجونه امبارح كان احسن. لو حد يستحق ال3 بونت يعني، لو حد خد بونت يبقى الزمالك مش الجون. بدك الزمالكاويه بتزعل بقى من الكلام ده. ليه يا عم؟ بس ما هقول لك ليه. لان ده هو منتظر ان انا عشان زملكاوي لازم اقول لا وحصل وحجج. بس هو الحقيقه امبارح الجونه جايب كورتين في العارضه. صبحي شايل كورتين. لو انت شفت الماتش كله ملخص الزمالك عمل ايه امبارح؟ الشوط الاولاني لا كان بصراحه كان كويس. مين ضيع الماتش عليك؟ المدرب. مدرب. انت دلوقتي عايز بتفكر في ماتش الاهلي وما بتفكرش في ماتش الاهلي. بتلعب حسام عبد المجيد من اول الماتش تمام، وجيت في نص الماتش. اولا حسام عبد المجيد فلت من انذار امبارح. ايوه لا يعني دي بصراحه دي مجامله. انا صريح. بس في مجامله تانية. في كره طرد 100% للجون بتاع حارس المرمى بتاع الجون. طرد ولا انا شفتها بالبطيء قوي. بص اي دوري في العالم بدل دي من بره منطقه الجزاء وكره كده طرد. ما فيهاش. لان الكره لو جوه منطقه الجزاء يديله انذار وضربه جزاء. هي ضربه جزاء من جوه طبعا. الكره دي طرد 100%. اصل هو زقها جامد شويه. احنا هنهزر. حسام عبد المجيد لازم ياخد انذار وما يلعبش ماتش الاهلي. والكره امبارح طرد. اصل ده 3 بونت وده 3 بونت. ما انا ممكن العب حد غير حسام وتمشي برضه اكسب الاهلي عادي. بس هو في طرح تاني ممكن يقول لك يعني حتى امبارح كان عز برضو كان اتكلم في الحته دي شويه وقال ابراهيم فايق. طب افرض انا اتعادلت ماتش الجونه بس وفرت البنزين بتاعي وكسبت الاهلي، معنويا توديك فين؟ لا انا مش بؤمن بالحاجات دي خالص الصراحه. انا بؤمن كل الماتشات 3 بونت. فاهم. انا لو كسبت الجونه هخش الاهلي فرق 4 نقط. صح. طيب خسرت من الاهلي انا لسه راكب الدوري. ايوه صح. بس الاهلي لما يكسبني الماتش الجاي انا فين؟ من الاهلي ركب الدوري. يبقى انا ايه؟ انا الخسران. انا الوحيد اللي مش مستفيد. فاهم. فانا شايف الصراحه ان الزمالك، انا شايف ان المدرب ضيع الماتش. فاهم. تغييرات غريبه قوي يعني. مثلا تغيير عمرو ناصر بعدي ضربتنا ضربه قتلت فرصك خالص في الوقوف على الكوره. هو بيتحرك كتير بصراحه عدي. بص بيتحرك كتير قوي. اللعيب ده كويس قوي. عنده مميزات كتير جدا وعنده عيب ان هو محتاج يحسن الفينش بتاعه. اكيد مع الوقت. تمام.
هيتحسن لان هو عنده مقاومات كتير. انا بقالي كتير قوي ما شفتش مهاجم في الزمالك مثلا ايه، بقالي 10 سنين مثلا بيضغط بالشكل ده. مش ممكن. باسم مرسي ولما كان منفاير. اسمع، عارف باسم مرسي كان بيفكرني بمين؟ هقول لك، انت هتفتكر قوي بقى الحاجات دي، يمكن الشباب الصغير شويه ما يفتكرش الحاجات دي قوي. فاكر عمرو زكي كان نصاب برضه في حاجه، كان يعمل ايه؟ كان يقعد الماتش كله وحياة ربنا ما يجريش سبرنتين. الزمالك خسران في الدقيقه 85 يوم عامل سبرنت واثنين تاكلينج ويلف يزعل اللي حواليه، فاهم؟ اصل الحاجات دي انت بتشترك علينا بقى، ما احنا قاعدين بنتفرج، احنا في الاستاد. ايوه في الاستاد بيكشف، الاستاد بيكشف بقى ايه كل حاجه. هيبان انت في التلفزيون ان انت بص خايف على الفرقه وقلبك على الفرقه وبتاع ومش عارف ايه، لكن انت في الاساس ايه؟ انت ما جريتش سبرنتين الماتش كله. بس مرسي ده كان من النوع ده، فاهم؟ يقعد الماتش كله ما يجريش جريتين، يجي مثلا وانت خسران متعادل في الدقيقه 80 هوب يلف ايه يا جدعان اضغط مش عارف ايه، تاكلينج في الهواء ملوش اي معنى، تمام؟ يبان لك ان هو الحماسي الوحيد. لا سعودي ده بيضغط بطول الملعب، مش ممكن ما شاء الله. هو بيجري، هو بيتحرك كويس بصراحه، بس انا حاسس ان هو لسه ما جابش فتنس. انا بالعكس انا شايف ان هو لو بالمنظر ده في اول الموسم وبيضغط الضغط ده، لا انت تخيل بقى لما يخش في فورمه الماتشات في نص الموسم. هو اصلا بدا يجيب اجوان خلاص يعني، لعيب جايب 3 اجوان في اول 4، هو ما جابش اول ماتشين وعامل كان عامل مساهمه تهديفيه برضو في ماتش غير الثلاث اجوان تهيألي، ما اعتقدش. بص انا شايف ان هو لعيب كويس، يمكن ده من احسن صفقتين لحد دلوقتي، هو واسماعيل. جامد محمد اسماعيل، انا عاجبني جامد قوي، عاجبني. انت عارف بقى انا كنت لسه حتى كتبت حاجه كده بوست من يومين على العش، مش فاكر بعد الماتش اللي فات يعني، عمر عبد الله اللي بيطلع معانا في القهوه اللي هو محلل الاداء، عمر محلل الاداء زد بقاله 3 سنين. لما الاهلي جه اشترى العش في يناير اللي فات، فسالته كنا قاعدين يعني قبل التصوير، قال لي لا العش جامد قوي. انا كنت بقول له العش ولا محمد اسماعيل، لان هم الاثنين كانوا بيلعبوا جنب بعض، واحد يمين وواحد شمال. قال لي العش جامد وبتاع، ومحمد اسماعيل جامد برضه، بس العش اسرع. انت عارف الفرق بين الاثنين ايه؟ ثقه. مقتنع، بس العش ما عندوش ثقه في نفسه خالص. انا كنت حقاني في كل حاجه والله صح. انا شايف ان محمد اسماعيل فرق كواليتي مرعب بين الاثنين الصراحه. كورته اعلى بكتير، مفيش مقارنه صح، او كورته عاليه قوي بصراحه. لا كورته عاليه سيبك من الثقه بالنفس. بص انا الكواليتي بيفرق معايا، فاهم؟ يعني مثلا شفت الفرق بين شيكو بنزا مثلا واخوان بزيرة طبعا. يعني شيكو بنزا ده انا مش هشوف وشه تاني اصلا، انا ما اعرفش. انا مش شاريه برضو زيك. لا ده حاجه ده ايه ده؟ يعني هو اللي ضغطنا امبارح. ايوه صح. يعني هو يعني الواد ده هو اللي خسرنا، هو وفتوح. الكوره اللي في كوره قبل الجون، هو كان كان في واحده منفرد كده، ما عملش حاجه خالص، 3 كور ورا بعض، انت رايح يا واحد على واحد يا انت لوحدك. ايه بقى اللي حصل بقى؟ اولا ما بينزلش يستلم كورته، واقف ماسك الخط، بيفكرني بالطيب الذكر مصطفى شلبي. لا يعني احنا تعبنا يعني. الماتشين الوحيدين اللي ما لعبش فيهم احسن اداء في الدوري للزمالك. أيوة صح. الواد ده بجد بيضغطنا لما يدافعش. يعني شوف ادم كايد، هو مش وينج، لا بس لعيب كوره كويس، بس بينزل يدافع. انت ما هو الكوره، لا لعيب كوره كويس بصراحه، بس هو في العمق يبقى اقوى، يبقى اقوى كمان بكتير. ما هو خلي بالك فيريرا عنده مميزات وعنده عيوب. يعني امبارح هو اللي خسرك الماتش رسمي، بس هو بيعمل ايه لما بيجي يبقى الكوره معاك؟ بيعمل بيحط فتوح وعمر في الوينجات وبيلعب ب3 ورا، تمام؟ وبيدخل ادم كايد جوه وبيدخل اخوان الفينا جوه يستلموا من العمق. فاهم؟ انت اكيد بتتفرج وشفت الماتشات، فاهم؟ بيمنعوا ان هو يستلم على الخط عشان ما يبقاش عنده مساحه جري كبيره، تمام؟ لان هو مش دريبل. لا هو ادم كايد اصلا مش وينج تهيألي، هو لعيب 8 فاهم؟ يعني بيتظلم برضه في الحته دي طبعا. انت اصلا كده يعني ميركاتو الزمالك ده ضحك السنين يعني ضحك. لا انت مش شاري قوي يعني بص انا اخوان الفين. ايوه ماشي. انت جبت، انت دلوقتي لحد دلوقتي مفيش غير 3 لعيبه اللي نوروا معاك، محمد اسماعيل وعدي يعني لسه منور. أيوة فاهم؟ واخوان ومحمد اسماعيل. اوكي. ايه بقى الباقي دول ايه اصلا؟ هو شيكو بنزا انا كده من اول ماتش مش شاريه. انا كنت حتى بقول لهم اول مره اشوف وينج عايز يعدي من بطن المدافع، ما اعرفش بيعمل ايه. شيكو بنزا ده مثلا ما يلعبش مثلا درجه تانية في مصر، انت متخيل؟ والله العظيم بتكلم بجد. يعني هو في الملعب مكشوف قوي كده. لا انت بص الملعب يا جماعه بيكشف قوي. أيوة. سيبك من التلفزيون، في التلفزيون هتلاقيه عمل ترقيصه، فاهم؟ فتقول ايه ده يا ابن اللعيبه مثلا، لكن انت بقى في الملعب هتعرف قد ايه هو بيأثر على الفرقه. يعني امبارح هو وفتوح ضغطونا اخر ربع ساعه دي ما شاء الله. يعني الناس كلها مش قايله الجول لحسام عبد المجيد.
لا فتوح صعب بقى، صعب قوي بقى، صعب يعني. اولا مفتوح هو اللي شايلك ماتش دجله، فاهم؟ دي اول حاجه مبدئيا كده. الزمالك كان كويس جدا، كان ممسوك علينا اللي هو كوره الغلطه اللي عملها بس مش مضغوطين. أيوة. تمام. نزل الفتوح ما شاء الله في 5 دقايق خلص علينا خالص، دي حقيقه. ايوه تمام. امبارح هو واضح قوي ان هو بدنيا، ما هو لا بدنيا عارف، هو بصراحه هو من ساعه المشكله اللي حصلت من سنتين، مش بس السنه اللي فاتت، يا الصيف اللي فات، من سنه بالظبط. لا حتى قبلها مش هو فتوح بتاع الاول بصراحه. هو جات له فتره كان جامد قوي قوي قوي، كان باك عصري يعني، عارف اللي هو دفاع وهجوم وكره انت وبساط قصدك على المشكله بتاعت الحادثه ولا المشكله اللي اللي بتاعت قبلها اللي قبلها دي؟ اه انت عارف ان انا ساعتها قلت كنا اصحابي بيتكلموا معايا، قلت لهم انا نفسي فتوح يمشي من الزمالك، فاهم؟ في حاجات كده خلاص بقى. اصل انت هتعمل ايه؟ بص، كان في 4 بيشتركوا في المشكله دي، فتوح ومصطفى شلبي والزناري وصبحي. تمام. الثلاثه، في 3 منهم مشوا، 2 منهم مشوا، الزناري وشلبي. تمام. كان لازم فتوح يمشي، وصبحي كنت اتمنى انه يمشي في في الصيف اللي فات. بس صبحي جامد دلوقتي في خطه الراجل. كويس. ما انت خلي بالك عواد ده برضه فضيحه يعني. لا ده بجد. بس عواد ده انا بحس برضه ان بيجي ماتشات كده بيصد ضربات جزاء وبتاعه. طب يعني انا اصلا ما بلعبش ضربات جزاء غير ماتشين في السنه، يعني انا هجيب حارس مرمى وانا باش بلعب هاند بول. ايوه بس يعني منور في بطولات برضه، يعني في بطولات عمل كليكاه فيها. مش شاير انا خالص الكلام ده. انا بشتري جون يكمل. انا حارس المرمى اللي ما بيطلعش من على خط الجون ده بيكئبني، فاهم؟ كان يعني مثلا ريال مدريد كاسياس مثلا، انا مش بشوف كاسياس ده جون عظيم خالص. فكره ان انا حارس مرمى واقف جوه ال6 ياردة بيتحرك على الخط ده، لا مش كده. يعني الشناوي مثلا انا مش بشتري انه جون جامد من وجهه نظري. الشناوي محمد ولا احمد؟ الاثنين. بس هو بيعمل ايه على الاقل؟ الشناوي تحسه مالي مركزه، حتى لو هو عنده نواقص كتير قوي كحارس مرمى، بيطلع ياخد كورته وبتاع، مطمن المدافعين، عنده غلطات، فاهم؟ بس انا حارس مرمى بتاعي يفضل يتمشى على الخط واقعد بقى كل الكره وهي داخله فيه قاعد بيتفرج عليها. ايه ده دي كره ايه دي؟ ده عواد لو بتتفرج عليه ما بيطلعش في كورنر، حتى كورنر بيترفع ما بيطلعش عليه. هفضل انا متوقع بس لو الكره جت في محيط جسمي هصدها، غير كده كل سنه وانت طيب. طب ما كده يبقى صبحي افضل. لا هو صبحي افضل بكتير، بس انا كنت عايزه يمشي. بس ده صبحي اول السنه كان هيروح بيراميدز باين، كان هيروح 100%، بس انا كنت اشتري جون تاني يعني. يعني كنت اصلا ممضي كذا حد، كنت ممضي الواد بتاع الحرس والواد بتاع الجونه. على فكره حارس مرمى الجونه ده كويس بس دماغه بايظه يعني. واهلاوي اهلا. ودي انت عرفتها منين دي؟ يعني السنه اللي فاتت كان في البول بوي مش عارف، مش بيديله الكوره، قال له انت بتضيع وقت قدامنا، ما كل الفرق فرموكوا. وانا السنه اللي فاتت الصراحه كنا وحشين قوي. ايوه فاهم؟ فهو واضح انه اهلاوي يعني. مش معلومه يعني لا هو بنت في الفيديو، فاهم؟ طب انت يعني ضد المبدا ده. انت شايف ان فتوح يعني هو اللي بيوقع الريتم يعني؟ اصل الناس مثلا بس انا مثلا هقول لك على حاجه، انا ليا كذا حد من اصحابي زملكاويه مثلا، انا بقول لهم بنتاج ده لعيب جامد قوي، ده وجهه نظر يعني، بيقولوا لي لا ده كمين، هو احسن من فتوح يعني. يعني انت لو جيت قارنت هو اكيد احسن من فتوح، بس الناس كلها مش قايله جول لحسام، هو حسام غلط. غلطان على فكره. حسام نفس الكوره دي هي بتاعت ماتش دجله، حصل هي بالكربون. بس انت بقى ما ينفعش تشوف اخر لقطه، فاهم؟ هي دي الفكره. انت دلوقتي تشوف الكرة من اول منظومه الدفاع كلها. لا يا معلم، الناحيه الشمال دي يعني شيكو بنزا واقف يا باشا، واقف قدام ملوش فيه، لا بيرجع. اصل انت لسه نازل يا معلم، مش قادر تضرب في 10 دقايق كام سبرنت. طب ما انت ايه عايز ايه توصل لايه يعني؟ هما انت ما بتلعبش 80 دقيقه بنزل اخر 10 دقايق. هو انت لو بتلعب 90 دقيقه انا ايه بقى هاخد منك مثلا اول نص ساعه وبعد كده كل سنه طيب بلعب 10 يعني؟ هو من الاول مش سيبك انه ما ضغطش، ده هو اصلا مش واقف معانا، واقف على الخط ماسك الخط والكره مع الفرقه التانية. طب اقف بس يعني، ما تحلق، ما تضغطش، ما تعملش اي حاجه. طبعا فتوح ما فيش خالص بقى، ده واقف هو بدنيا واقع اصلا، ما جابش خالص لسه، ضايع، فاهم؟ وحسام كملت. بس انت بقى شوف من الاول، ما تمسكش في اخر حته بتاعت حسام. ما انت عندك 1 و2 ما كانش ليهم اي علاقه بالكوره. وطبعا دونجا امبارح اتعور في الطلع. لا يعني انا اعتقد بديل، ما كانش في بديل ليه امبارح. محمد ربيع بقى ان شاء الله يرجع يعني. بس انا برضو يعني عايز ارجع بس الفريرة دي، عشان برضو انا مش يعني امبارح الناس غضبانه قوي وبتاع.
هسألك السؤال بطريقة تانية، هو اصلا قبل ما الموسم يبدأ، وانا فاكر انا قلت إيه قبل الموسم يعني، حد كان يتخيل ان بعد 7 أو 8 اسابيع الزمالك يبقى راكب الدوري؟ لا طبعا. طب مش ده كريدت المدرب؟ لا ده عشان المنافسين ضعاف. ايوه بس ده يعني خلي بالك، ما هو ده يعني ده مبدأ برضو، يعني عارف اللي هو ايه، انا خدت الدوري عشان الفرقة ضعيفة، ماشي، طب بس انا كنت احسنهم برضو، يعني برضو يعني الراجل، انت كنت تتخيل ان الزمالك، هقول لك حاجة بصراحة، انا كنت بقول لاصحابي كده الزمالك بالسكواد ده مش من اجمد 5 فرق في الدوري، والله كنت بقول كده لا بدون لا لا مبالغه. حاجه يعني انا ما. كنت شايف سكواد البنك الاهلي وسكواد سيراميكا اقوى من الزمالك. انا معاك. فانت النهارده انت راكب الاهلي وراكب بيراميدز بالمدرب ده، فاذا برضه هي يعني ظلم شويه ان هو يشيلها كلها. لا هو الماتشات اللي ضاعت، انت لو جيت اتفرجت هتلاقي مدرب سبب رئيسي. ممكن. اكيد في تقصير من اللعيبه، تمام، بس انت ليه كوتش؟ ما انا جايبك بتدرب الزمالك، فانت كنت عامل رئيسي في ماتش المقاولين، عامل رئيسي جدا في ماتش دجله. هو الزمالك كان وحش قوي في ماتش المقاولين بصراحه. وامبارح 100% انت اللي شايل الماتش كله. امبارح المدرب شايلني الماتش كله، تغييرات في وقت غلط، تمام. انت بقى طب تعمل ده من مثلا بدري شويه، لكن انت اخر 10 دقايق دي انت هتضغط، وانت عارف انك هتضغط، واتصاب عندك لعيب المفروض ملوش بديل. انا مش بتكلم ان هو احسن لعيب في ايوه الدنيا، فاهم، بس فاهم. خلاص مفيش واحد بيلعب مركز 6 غيره. طيب انت اصلا امبارح، اصل الناس بتقول لك ايه، امبارح حمدي ما ضغطش، اصل لعيب وحش قوي مش فورمه. لا يا معلم، انت جايب لعيب 10 او 8 بتلعبوا 6 مش في مركزه. مش بتاعته، وجربها مع سيف جعفر ما نفعتش. ممكن ما اجيبش سيره سيف جعفر ده خالص. ليه لا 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 لا, لا يمت لكرة القدم بأي صلة. للدرجه دي؟ يعني هو بس الواد ده كان طالع جامده في الاول. ولا طلع جامدة ولا طلع، ده راح بيراميدز هم استغربوا اصلا ايه ده اللي هو. ما لعبش خالص. اقسم بالله ما دخل ال 18. ده مش طبيعي، ده مش طبيعي. هو ابوه بقى اهلاويه اصلا من زمان، ما احنا عارفين القصه دي. لا يا عم، طب ما بس يا مارك، ده انت كده بتهرج. والله العظيم احنا شفنا حاجات في النادي ده اقسم بالله صعبه. لا لا هو يعني هو يروح لا سيف جعفر ده صعب جدا. اوكي، لا بس هو يعني خلي ممكن يبقى بالك، كويس في 8 مش في 6. ولا في 3 ولا في اي رقم هتقوله. انت عارف انا اقسم بالله ساعه لما مشي هو اسمه ايه، اسامه نبيه، سيف اسامه، فرحت يوسف فشخ. جمهور الزمالك كان زعلان، ودول ولاد النادي ودول مستقبل النادي. دول شفت الفرق اللي راحوا ما شموش الملعب. ايوه صح. ده ما عندهمش فكره خالص. الحمد لله انه مشوا يعني. ده هو انت اصلا يعني الدوري ده انت تحمد ربنا ان فيريرا عمل المعجزه دي اصلا. والله ما بهرج، معجزه باللعيبه مش دي انا ما اعرفش عاديه. ازاي، انا ما اعرفش ازاي والله ولا انا ما اعرفش ازاي هو اقنعهم ان هم ياخدوا الدوري. مش انت فاهم قصدي؟ ايوه طبعا. يعني انه يقنعهم اصلا يا جماعه ان يصدقوا انتوا ان ممكن فريق ان انتوا ممكن تاخدوا الدوري. اصل انا فاكر ساعتها، او ده تخيلي لو يعني، ان كان هو موقوف كمان، انه ان هم يعني كان موقوف فترتين. انا كنت مقتنع ان رئيس الزمالك جاب فيريرا عشان هو اللي ياخد يشيل الشتيمه. الليل. بس سبحان الله مشيت يعني. الاهلي كان في افريقيا متدغدغ خالص، وموسيماني كان في الاخر ساب الفرقه. موسيماني مش لعيب مش مدرب لعبش بتاع دوري. دوري، وهو فيريرا ما تفهمش بقى غير خطه اللعب كده 3 لعب 3 وكانت جامده جدا. مشي وخلى اسمه الصراحه. ايه عبد بس الغني لعب 6 كان كويس قوي. بس خلي بالك ساعتها الونش كان جامد. كان في كام لعيب في الفرقه. كانوا ونشي وزيزو وامام ماشي كان امام وبن شرقي. بن شرقي اون فاير. زيزو كان on جامد قوي في fire. الدوري ده. وامام كان جامد قوي. الثلاثه دول اصلا فرق تكسب يعني. وكان عندك حسام مع فيريرا كان جامد جدا أوي. جدا. كان دي بيجيب اصلا اجوان براسه كتير. السنه دي جاب 4 تجوان منهم مثلا ماتشين هما هو الفوز. الجون الفوز. والونش كان مش طبيعي. كان جامد. الونش كان بيطلع النار بقى الفتره دي، فاهم. فلا يعني انت كان عندك كام فرده ماشي ممكن تكسب مقوم عليهم الفريق، بس برضه ما ينفعش تكسب الدوري. ما مستحيل. مستحيل الصراحه. بامانه مستحيل. ده حقيقي. فده يوريك ان فيريرا ده مدرب جامد يعني. طبعا. ان هو باللعيبه دي بقوا نجوم يعني. هم اصلا راحوا بيراميدز على حس الموسم ده. بص انا شايف ان اسامه نبيه احسن حاجه عملها لابنه في حياته ان هو وداه بيراميدز، لان هو عمره ما كان يحلم ان ياخد فلوس زي دي. بس هو ما لحقش، بس خد فلوس سنه، خد مقدم تعاقد. لان هو لو في الزمالك عمره ما كان هيديله الرقم ده. صح. وهو اسامه نبيه بجد ذكي جدا. هو قال لك هي فرصه، فاهم. اصل هو بيقول لك ده قرار ابني. لا مش قرار ابنك، انت اللي ماشي، انت اللي عايزه يمشي.
انا مش صح ولا غلطان؟ مش عارف، لا بس انت يعني عارف اكيد مصلحه ابنه يعني. طيب لان اسامه نبيه ده عمره ما سوري يوسف ده عمره ما هيجي له فرصه تانية ان هو ياخد عاد زي ده ولا مقدم عاد زي ده، يجيب له شقه حلوه عربيه حلوه ويبقى اتعشى كده. ايوه صح. اكنك اشتغلت شغلانه عملت مصلحه يعني. ايوه عمل مصلحه حتى حلوة. نحتايه. لان هو عمره ما هيلعب في فرقه جامده اساسا، ده راح الاتحاد ما بيلعبش يا عم، الاتحاد ما هيهبط. بيلعبش في الاتحاد صح، سبحان الله اختفى خالص. ما بيعرفش يلعب كوره. في لعيب بص قطاع الناشئين في الزمالك ده وحياة ربنا محتاج يتدمر يتدمر. مفيش مين اخر لعيب طلع من قطاع الناشئين؟ ايشو. بيشو ايشو. يا نهار اسود. ايشو طب ده كلام. بيقولوا لعيب جامد، انا ما شفتوش كتير. ما تشوفش بقى. اوكي. ما تشوفش نزل امبارح برضه ضايع بيشو ده. لا الزمالك فيه قطاع ناشئين هو حسام، واصلا كان طالع من القطاع اساسا. انت عايز تسمع رايي على حسام عبد المجيد؟ اه احنا بدانا الايجيبشن ليج دي من سنه. قبل السوبر الافريقي. انا كنت في حلقه مع تامر بقول له انا بشوف حسام عبد المجيد ده هو عنده ميزه واحده بس، ان هو طويل بيلعب راسه كويس، لكن هو بطيء جدا. الطفره اللي حصلت في مستوى الواد ده، جو جوميز حوله للعيب جامد قوي قوي قوي، يعني بالنسبه لي كانت طفره غير متوقعه. انا شايف ان حسام اتطور جدا بصراحه قوي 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 بصراحه قوي يعني. بس هو كان طالع من قطاع الناشئين انا كنت شايف اللعيب عادي جدا اقل من العادي. انا بقول لك قطاع الناشئين في نادي الزمالك يعني مضحك. اوكي فاهم. طب نرجع بس عشان ما ننساش يعني. طب هو الراجل هيعمل ايه؟ دونجا اتعور يعمل ايه؟ دونجا هينزل ايه؟ صلاح مصدق نمره 6 يعني؟ اعتقد دونجا يلحق. لا انا بقول في الماتش امبارح في ماتش امبارح هيعمل ايه يعني؟ مش كان ممكن يرجع عبد الله 6 تمام وينزل حمدي، لكن ان انت تسيب حمدي لوحده 6 دي الولد تايه خالص مش عارف. لا عمره ما لعب 6 اصلا. طيب يعني ما انت مش بتساعد نفسك برضه فاهم يعني. انت برضه سلمت الواد فاهم، والواد اصلا مش في حساباتك خالص، وده اللي انا عرفته ان هو مش مقتنع بيه. راجع من اصابه طويله يعني انت المفروض تديله واحده في واحده، بس مش تلعبه بقى في مكان صعب جدا عليه. الست دي متطلبات تانية خالص فاهم. انت كشفت الواد وسلمته ومنزله في ماتش انت اصلا مضغوط فيه، واللعيبه عايزه تريح تلعب على واقف عشان ماتش الاهلي. يا عم يا حبيبي ده بيكسب ال3 بونت دول بعد كده نشوف ماتش الاهلي. هل انت هتكسب ماتش الاهلي ضامن يعني؟ لا انا اصلا بالنسبه لي اللقطه بتاعت اخوان بيتزيرا دي في ماتش الاسماعيلي ان هو يقصد ياخد انذار، انا ده غلط. انا مش مقتنع. ولا انا والله. لان هو هقول لك على حاجه، طب كنت خليه يقعد على الدكه ونزله اخر 15 دقيقه لو احتاجته زي عمر جابر عادي، ممكن ينزل يقلب الجيم. هو الواد عفريت صغير كده اصلا جامد بصراحه جامد، وبعدين ما بيوتد على الارض ما تعرفش يعمل ايه، وبيلعب بحماس وبتاع، ينزل يقلب الجيم. بس لعيب كويس. لعيب كويس قوي الصراحه. لعيب كويس يعني مزعج صدفه. انت عارف ده اتأيد في اخر ربع ساعه. عارف الحوار ده؟ لا ده اتأيد في اخر ربع ساعه فعلا. ما كناش عارفين لان الجفالي ما كانش طلع. ايوه صح افتكرت ما كانش عايز يطلع. لا يعني النادي اللي احنا بعتناه عاره كان النجم ولا مش عارف مين. بعتنا السعوديه ابها او حاجه كده. الجفالي ده راح ابها عاشور. ايوه راح حاجه كده يعني. ده بعتوا لنا بعتنا لهم الاستغنى وسجلوه. ما هو لازم يسجلوا عشان يطلع من عندنا من على السيستم تمام. سجلوه قبليها بيقول لك ب 8-9 دقايق. بس هو الجفيلي ده كان احنا شفناه. مش عارف احنا شفناه ال3 ثواني. أيوة. كوره لبسوه الكوبري وطلع جاله مز من ساعتها ما شفناهوش. بس صفقات يعني ما انت دلوقتي بالزمالك انت بتشتري الصفقات زي البطيخ كده. اوكي ممكن تطلع ماشي بس هو برضو يعني انت لما تيجي هرجع اقول لك تاني يعني هو جون ادوارد المفروض ان هو يعني هيعمل ايه؟ ما انا مش بلبسها جون ادوارد. لا يا بس بسالك عامه يعني كان ايه المتاح؟ طب يا جماعه انا بس السؤال، انت دلوقتي بتشوف مثلا في تونس بتلاقي اسعار اللعيبه مثلا بن شرقي ده كان بياخد كام في الوداد يوم ما يتمعظم 300-400 ألف دولار والله العظيم ما يوم ما يتمعظم. ده اصلا ما كانش بيوصل حتى للرقم ده. يعني انا اقول لك 150,000 دولار. انا معلومه مثلا انا فاكر حمدو الهوني ده. فاكر حمدو الهوني؟ طبعا كان بياخد 150,000 دولار. انا فاكر انه اقصى عقد خده في الترجي 350,000. 350 ده رقم كبير قوي. ده ممكن لما جدد. لكن هو كان بياخد كام؟ انا فاكر ان هو كان بياخد 150,000 دولار. انت متخيل في السنه كلها؟ ايوه تمام. بيجي هنا يقول لك لا عايز اضرب في 3 مليون 300. ليه يا بابا انت كنت بتاخد هناك 100؟ لا انا 1,300,000. انت هنا في مصر
العبط بقى بيشتغل. أيوة. كل لعيب يجي انت لو عملت صفقات ورحت اشتريت لعيبه، كان عندك سكاوتنج كويس زي شمال افريقيا، تشوف الجزائر، المغرب، بس المغرب ده كل لعيبتهم بتطلع بره. أيوة. فالدوري بتاعهم لو ما فيهوش محترفين كويسين الدوري هيبقى وحش. فاهم بيعملوا ايه؟ يطلع يجيب محترفين، اتفرج على اللعيبه هناك مرتبات عامله ازاي، ده ما بياخدوش مرتبات. لا مفيش. طب اللعيبه هنا في ده البنك، بالذات الجزائر اسوأهم. ده الجزائر دول يعني اتفرج على مرتباتهم يعني مفيش خالص. وبيموتوا بعض في أيوة. الدوري. الدوري مش اقوى مش حاجه، اقوى حاجه، بس هم مستوياتهم مش بعيده اصلا يعني. يعني انت هنا مستوياتك اللي أيوة. بعيد. انت اي بيراميدز والاهلي اقوى سكوادين، والفرق بين الكواليتي بتاعهم وبين الفرق التانية بعيد جدا. تمام. وتلاقي الفرق كلها التانية شبه بعض عادي، مفيش حاجه يعني. صح. يعني انت عادي ممكن الاخير يكسب التالت عادي، وحتى متفق الاخير معاك. ده بيعصلك دلوقتي مع الاول والتاني. مستويات قريبه، بس هي الفكره ان انت تروح تدور على لعيبه مستواه كويس. مش لازم كنت تروح تجيب لعيب تدفع له كذا، تدفع فيه كذا وتدفع له كذا. طب احكي لك حاجه، مش عارف جو حكاها لك قبل كده ولا. كان في لعيب اسمه يانيك زكري، فاكره بتاع فاكر اسك الاسم ابيجان. ده. ايوه. جو اتكلم معاه، كان هيجيبه الزمالك. لا والله. والله. تمام. عارف اتفق معاه ايه الوكيل بتاعه؟ 100، 150، 250. ده ببلاش الا ربع يعني. واسك عايز كام؟ 120,000 دولار. انا مش بهزر. ايه ده الرقم ده؟ تمام. وراح ادى نمرة الوكيل لراجل في مجلس الاداره ساعتها، مش مهم مين. تمام. فالراجل تواصل معاه وهي دي الاسعار خلاص. تمام. الزمالك هيشتريه، ديل دان يعني. انت سامع الاسعار؟ ها، اعلى عقد دي في السنه الثالثه 250. راح بعديها راح رئيس عضو مجلس الاداره ده اتكلم مع امير مرتضى. تمام. بعد كده قال له ايه بقى؟ بعديها بشهرين على الطاوله بتاعت الاجتماع قال لهم هنجيب اللعيب ده ب1,300,000 دولار. تمام. وهياخد في السنه 800، 900، 1,200,000. اوكي. انت متاكد من الحاجات دي؟ 1,000,000%. متاكد من الارقام دي يعني؟ والله. ما... انا بقول لك موقف. فاهم يعني؟ انت عادي لعيب كنت هتجيبه بجنيه ب 1000 جنيه. طب ازاي يعني؟ دي مشكله بقى. ايه، مش بقول ان الناس بتسمسر. ايوه فاهم. انا بقول ان الناس ما بتعرفش تفوض. لا، الناس ما بتعرفش تفوض. أيوة. فاهم؟ لما يكون انت النادي، انت بتتكلم وكيل اللعيب والنادي عايز رقم في لاعب، فانت تيجي بقى انت تتفاوض معاه، ما بتعرفش تتفاوض معاه اصلا، فالارقام بتبقى في الليمون. تمام. يبقى انت عندك مشكله، انت ما بتعرفش تتفاوض. فانت لازم تجيب حد بيعرف يتفاوض، دي شغلته. اوكي. فانت مش مميز في ده. بس انا كنت قلت حاجه الحلقه اللي فاتت، ان جون ادوارد، دي معلومه جات لي من حد يعني واثق فيه، يعني ان هو جايب يانيك فيريرا ده بياخد في الشهر 25,000 دولار. انا ما اعرفش الصراحه دي بالذات، معلومه دي يعني مش عارف. انا ذهلت لما عرفت الرقم بصراحه. 25,000 دولار ده، دي ارقام مدربين كانت من 10 سنين او اكتر كمان. اكتر. انا مش متاكد من الرقم، فمش عايز افتي الصراحه. مش عارف ياخد كام بالظبط، بس 25,000 دولار قليل قوي. انا حتى مش فاهم البيعه اللي اتباعت له ايه مش يعني. احنا ما جبناش مورينيو يعني عادي. ايوه. بس يعني انت في الظروف الماليه انت بتحاول يعني تشوف احسن حل يعني. اكيد. أوكي. اتمنى ان الراجل يعني نعمل حاجه، نبقى باداء احسن من ده. الراجل يفوق بس. أوكي. انت شايف انه الطموح اصلا المفروض يبقى ايه يعني؟ انت كده الزمالك بيخش اي حاجه بيلعب عليها. فاهم؟ حتى لو انت وحش، حتى لو انت الزمالك جمهوره. يا عم انت كسبت بيراميدز على نهائي كاس السنه اللي فاتت والفروقات كانت مرعبه. ماشي، بس بص، بيراميدز جمهور وضغط بيفك طبعا. هيفك. وجمهور الزمالك برضو صعب. لا صعب. لا هو مدرج الزمالك دلوقتي شينا بقى انت هتلعب قدام 60,000 ولا 50,000 جمهور زمالك دي، انت في ادفانتج للزمالك. فاهم يعني؟ عشان الماتش قبليها بتاع الدوري. تمام. ايوه. انت اولا ما فيش جمهور. تمام. في 2001. تمام. الماتش كان بتلعب من غير دوافع خالص. فاللعيبه ما عندهاش حميه. بيلعبوا عادي. على فكره الزمالك ضيع الماتش ده عادي. بس الزمالك كان وحش جدا، بس ضيع عادي، كان ممكن يتعادل او نفس القايمه اللي لعبت نهائي الكاس كانت ضعيفه برضه، قايمه ضعيفه بالظبط. بس قصدي ان انت جمهورك دايما بيحطك في حته بعيد عن المستوى اللي انت فيه. صح ولا غلطان؟ صح. جمهور الزمالك السنه دي بصراحه
من اول ماتش لحد ماتش امبارح بنفس مستوى التشجيع. لا الصراحه جمهور الزمالك أيوة. والله عامل ملحمه، اسمع مني. لا احنا بنشوف في الفيديوهات يعني جمهور الزمالك ما بيفوتش ماتش وشجع لعيبه قوي، مع ان دي لعيبه محتاجه حتى تاخد السفر على حتى السفر حتى السفر بيروحوا برضو الماتشات اللي كانت انا مسافر والله، بس السنه دي يمكن ما سافرتش لحد دلوقتي. السنه اللي فاتت مثلا سافرت كل الماتشات. انا بحب اروح الماتشات، انا بحب الاستاد فاهم. فبشوف جمهور الزمالك بيعمل ايه. اتمنى ان انت في يناير 3-4 صفقات على الاقل. اوكي يا عم، انا سامع اصلا ان شيكو بانزا واخوان الفينا دول انديتهم ما خدتش فلوس. ده حقيقي. ما انت المفروض بقى يجي لك فلوس تاني، ما مشكله الارض اتحلت. اوكي فهيجي لك فلوس تاني. ما انت الفلوس اللي كانت بتتضخ وقفت تمام. بس الارض رجعت يعني الحمد لله. ده اكيد بجد هترجع الموضوع خلص. انا متاكد انها ترجع، بس يعني ما والله اللي قال لي اعتبر الموضوع خلصان يعني في حد مهم جدا يعني. اوكي والله فعلا حد مهم في النادي يعني. لا مش في النادي، بره ان حد مهم. قال لي ان اعتبر الموضوع ده خلصان. هيخلص يعني فاهم. حد يعني شفته صدفه عندي معرفه بيه، قال لي موضوع الارض ده خلصان هيرجع. ففلوس دي معلومه اللي عندي. اوكي فاهم. فالفلوس هترجع وهتعرف. بس انت يعني اتمنى بقى ما تروحش تجيب شيكو بانزا والاشكال دي يعني خالص. الموضوع شيكو بانزا والله العظيم عشان انت نفسي تشوفهم الملعب هتعرف الموضوع مأساة قد ايه. انا من الاول مش شاريه. انا من اول ماتش سيراميكا على فكره، لو اول ماتش في الدوري هو ضايع. وكنت بسمع محللين بيقولوا كلام عجيب كده، معرفش بيتقال منين، والفوضى الخلاقه والفوضى اللي مش عارف ايه. انا ما باكلش من الكلام ده. الناس بتعمل يعني موازنه. اهلي رايح عامل صفقات بوم نار. فهو طبعا ايه، زيزو مثلا لعب وحش، اول ماتش كان وحش تمام. لا كان حلو والله، عمل اسيستين. ايوه لا اول ماتش كان كويس. تريزيجيه ايا كان اللعيب الاهلي جايب هيقول لك مثلا ايه، بس مستواه الماتش ده ما كانش كويس بس جاي ده تريزيجيه. فانت برضه في الناحيه الثانيه مش هتروح تقطع في الزمالك يعني بالهداوه. ايوه فهتحاول تقول ان انا جايب صفقات كويسه. لا عادي يا عم، تريزيجيه فعلا لعيب كويس. كان اول ماتش مش كويس بس اكيد هيجي. ايوه وهو جه بدا تريزيجيه لعيب كويس، مش هنهزر يعني. لا مش هنهزر. لكن شيكو بنزا ده انت شايف انه هيبقى لعيب كويس يعني؟ يبقى انت بتهرج معانا لا يعني. انا بقول لك انا من صفقات الزمالك دي كلها كنت مستني من اللعيبه اللي انا شفتها بعيني. طبعا انا اخوان الفينا ده كنت شفته منين؟ ولا انا والله. انا كنت مستني ربيع عشان انا شفته مع البنك جامد قوي، ومحمد اسماعيل لان كمان لما الزمالك مضاه شفت كده بقى هايلايتس معموله لي. انا كنت شفته طبعا مع زد، بس في هايلايتس كانت معموله لا دخل دماغي يعني. قلت انا حبيت يعني. انا حبيته واشتريت محمد اسماعيل ده الصراحه. هو بس الثقه يعني الناس سن صغار، لان عمل واحده في ماتش اللي فات مش الجونه اللي قبله ترقيصه كده في اخر الملعب. لا ما ينفعش. ايوه ما ينفع. بارد قوي حته وائل الاباني دي حته وعمنا. هو أيوة الحاجات دي بتاعت عمنا وائل الاباني وعماد النحاس. بس انا اصلا بخاف من الحاجات دي الصراحه. ايوه صح. مش للدرجه. لا هي الفكره كمان ان انت لسه بادئ يعني لو اتقطعت منك هتزعل. هتشيلها. هتزعل يعني. هتشيلها وتبقى ايوه هتزعل وهتجيب ناس تزعل يعني. الدنيا كانت ماشيه كويسه أيوة وانت كويس. طب ليه؟ أيوة وبعدين حتى لما بشكل استعراضي قوي يعني بس هو لعيب كويس. هو لعيب كويس. لا بس خلي بالك برضه السواد التقديمه بتاعته بقى واشرف قاسم وبتاع، فبرضه ممكن يكون اخد ايه. ما بص السوشيال ميديا اخد سوكسي حلو يعني. السوشيال ميديا بتطلع. بص انا اصلا ضد المصطلحات. يعني مثلا ايه يقول لك مصطفى فتحي حبه الكريس. يا عم ما تقرفناش يا عم. هو مصطفى فتحي لعيب كويس مش عارف ايه. كل مذيع يطلع يقول لك حاجه فالجمهور يقفش في الكلمه فالجمله تنتشر على السوشيال ميديا. هو لعيب عادي يعني. عندك محمد شريف المخيف. طب ده كلام ده مخيف لينا احنا. اتفرج مع محمد شريف. لعب كام ماتش الاهلي؟ 7 ماتشات. مفيش يا عم يعني. رونالدينهم قدام الزمالك. اتفرج هاتريك. هو ده. اتمنى والله اتعشم خير يعني. لا لسه كنا بنتكلم قبل التصوير اهو. عمرو جمال قاعد معانا قال لي عمرو بوستاته على على الاهلي بتطلع لي. ايوه صح. العيال بتقعد تعمل لها شير. متعصب مش عادي يعني. ايه ده يا عمرو؟ روق اصايب لي عريقك. قال لي بيقول لي النهارده تصدق انا مقتنع ان محمد شريف هو اللي هيلعب اساسي الماتش الجاي. قلت له ليه؟ قال لي هيقول لك بقى اصله موفق قدام الزمالك وبتاع فيلعب. هي وجهه نظر. قلت له انا مثلا لسه بقول لك ايه، هاتريك على الاقل.
انا مش شاري بصراحه، لا ضايع، مستوى قليل قوي قوي قوي، ما فيش. هو انا اصلا استغربت ان الاهلي رجعه اصلا، والحمد لله انه ما جاش الزمالك. أيوة هي مش صح. ناقصه والله أيوة. العظيم يعني. ايوه هو كان جاي الزمالك فعلا. ده هو بس ده من اكتر اللعيبه في التاريخ شفتها استغل كارت الزمالك ده صح. صراحه. لا هو قال لك ايه الاهلي، قال لك ايه، هنجيبه فري يبقى مهاجم ثالث، ما حدش كان عارف ان وسام هيعملها، ففجاه جه. لا معلش يا شادي، هو الاهلي قبل ما يمضي شريف عارف انه وسام ماشي. بص بصراحه انا ما اضحكش عليك، انا لحد اخر لحظه، مش لحد اخر لحظه، لحد قبلها باسبوعين، لحد ما العقد كان 4 مليون ونص، قلت لا الاهلي مش هيسيبه. لا انا كنت بس 100%. طبعا 7.5 مليون دولار خلاص يعني، ولو بقى اقل كان هيمشي الواد خلص. لا كنت اتكلمت معاه انت في الموضوع ده قبل كده. انت عارف الواد ده اصلا كان هيخلص فين قبل امريكا؟ فين؟ والمعلومه دي كانت موجوده في قطر. اوكي. تقريبا الدحيل، مش عارف. مش تقريبا مش فاكر، بس الواد ده كان مخلص وشبه واخد فلوس. ده بجد فاهم. بس اللي انا عرفته بقى ان عيلته اثرت عليه في قرار امريكا. في قرار امريكا. بس الواد ده بجد كان واخد فلوس، والمعلومه دي انا يعني شبه متاكد منها من حد قريب منه هو قوي، فاهم. بس عادي يعني الحاجات دي في التفاوض بتيجي في اخر بس هو كان كده هيمشي. اوكي. فلوس مختلفه. لا 3 اضعاف المرتب ده طبيعي يعني. فلوس مختلفه خالص. 4.5 مليون دولار في السنه يعني، ما ايه الرقم ده؟ لا رقم كبير جدا. في لعيبه في اوروبا ما بتاخدهاش يعني. لا ده مش لعيبه في اوروبا، ده في لعيبه في اوروبا في مستويات كبيره ما بتاخدهاش، مش بكلمك في انديه. عارف إيلانجا كان بياخد كام السنه اللي كام؟ فاتت؟ كان بياخد حد طلع كان كده، كان بياخد 1.7 مليون ولا 1.8 مليون. بص بيلعب في البريمير ليج، بيلعب في فرقه تالت الدوري بالظبط يعني ايه الهزار ده؟ هو ده كلام. وسام هياخد 4.5 مليون، ما لازم يمشي يعني. لا وفي دوري مريح يا باشا. هيلعب وسايب ايده وبتاع. هنا يا كل ماتش جون وبتاع. انت هنا ضيعت كورتين يا معلم، هينفخوك. جمهور الاهلي مش هيسيبك. ايوه لا هو اصلا السنه اللي فاتت نص الدوري ما جابش جوان. هو عماد النحاس اللي رجعه ده. هو كولر في الاخر كان معاده الجراديشار اصلا، بس هو كان مبهدل الدنيا يعني. ما انا كنت بسمع. لا يعني لايف ستايل ضايع خلاص. انسى. اوكي. انا طلعت مع عارف رأفت محمد رأفت؟ ايوه طلعت قلت كده وبقول لك شكرت فيه جدا. قلت له وسام ده يعني مفيش لعيب، هو جامد فعلا، مفيش لعيب في الاهلي جه فيرو بعد عماد متعب زي وسام. كل الفراوده دي اللي جت كويسه، بس زي وسام مفيش. في ده 100 كده. انت شكرت في الراجل. قلت له بس اللايف ستايل بتاعه مش قد كده، مش قادر مضيعه. اتشانيارت اول ما مشي الاهلاويه هم اللي بهدلوه. ده انت بتعمل. بس انا عايز اقول لك ان انا اصلا من الناس، في ناس هجمتني كتير على الموضوع ده، انا من الناس اللي كنت جيت في الاخر كنت مقتنع انه لازم يمشي. هو مش عايز يقعد، اصل خلاص مش هيديك حاجه بالظبط يعني، فخد فلوس بقى منه ومشي حالك. عشان انت ما خدتش فلوس، خدت فلوس كويسه قوي يعني. انت بالبونص هتوصل 9 مليون دولار. انت عارف اللي بيضايقني ايه بقى؟ اللي بيضايقني ان بتلاقي بعض الاهلاويه يقول لك ايه، كنت بعت زيزو وبتاع. يعني هو زيزو قال لي عايز امشي؟ زيزو لا بس كان زيزو بتاعت نيوم دي بيتهيألي كانت خلصانه. يعني انا اسالك سؤال، لما انت تيجي تعمل نيوم تمام، ونيوم عايز يمضي معاه 2 سنين بس، يعني انت رايح تدفع في لعيب 7 مليون دولار وعايز تمضي معاه 2 سنين، ده فين في العالم ده؟ دي يعني مش غريبه يعني؟ زي عادي بتاع امام بتاع ميتلاند ده. بس هو في فرقه في الدنمارك بتدفع 3 مليون دولار. ممكن فين؟ هات لي فرقه في الدنمارك يعني ممكن لو هو فعلا الموضوع اللي كان بيتقال بتاع برينفورد ده. يعني برينفورد هيعمل كوبري؟ لا مش كوبري، بس يعني هو في ما بينهم زي شراكه يا راجل. ده ما خدوش منهم حتى تيشرتات حتى. ايوه بس يعني مش ندق على بعض. امام كان صغير في السن، كانش كبير، 23 سنه. هات لي فريق في يعني هو امام ده اللعيب اللي ما فيش منه في الدنيا يعني في العالم، عشان فرقه في الدنمارك تروح تجيبه ب 3 مليون دولار. عمرهم ما جابوا اي لعيب في العالم ب 3 مليون دولار غير امام. بس هي ما كانتش 3 على فكره، هي كانت اقل. كانت 3. انا سمعت كانت 2700 يا عم. 2700 يعني الشرق 300. لا بس عندنا عم مش 300. لا بس الرقم برضو مش مرعب قوي يعني يا مارك. ايه بالنسبه لاوروبا رقم مش مرعب. بالنسبه للدنمارك يعني هو لو خدوا ب 2700 او ب3 باعوا ب4.5 5 وما كسبش فيه. كسب فيه، بس هو اصلا ما بيدفعوش الارقام دي، ما بيرسكوش في حاجه زي دي، فاهم. انا بقول لك اللي بيضايقني انت مقتنع ان هو كوبري يعني؟
ده بجد مليون في مش المية. مقتنع، بس انا مقتنع. انا مش مقتنع ان امام كوبري. بص انا مقتنع ان هو مش فكره كوبري، هو قالوا له احنا هنمشيك من الزمالك، مش فكره بقى ان كوبري انا مش عايز اقعد هنا، مش عايز اقعد مع مرتضى وخلاص انا مش عاجبني الوضع، اوكي فاحنا هنمشيك، شوف بعديها بقى الدنيا هتحصل فيها ايه، فاهم قصدي؟ أيوة فاهم. عشان بقى اعرف بص انا بقى عندي معلومه 100%. قبل ما امام يمشي من الزمالك كان بيكلم ناس صحابي في قطر، تمام، هوريك المسجات كمان، اوكي في اكتر من لا كده. يا عم صادق، ما خلاص بيقول لهم شوف لي عقد في قطر اوكي قبل ما يروح ميتلاند، وبعد ما كان في ميتلاند كان عايز يروح لما كان في ميتلاند اول ما راح بعديها بشهر عايز يروح قطر، فاهم؟ فهو بيعمل ده عشان يمشي، مش شرط يجي الاهلي يعني قصدك؟ يعني انا اصل انا يعني مش بتكلم انه كوبري، بس هو عايز يمشي، هو عايز يمشي ماشي، بس انا بس بقول لك في حد ساعده ان هو العقد يتباع بالرقم ده، لان الدنمارك ما بتدفعش الارقام دي. اوكي ده بيشتروا لعيبه وكور وتيشيرتات وبتاع، يا معلم دول ضايعين خالص، ده مصر فيها بيشتروا بفلوس اكتر من كده بكتير. اوكي ما اسامه فيصل كان ب 85 مليون جنيه. طب ده كلام، طب ده كلام مش عارف ازاي بس كابتن حسام بيلعبوا دلوقتي اساسي بس هو جامد، انا بحبه على فكره، بس مش ب 85 مليون. ومش اجمل من مصطفى محمد. لا مش طبعا هنهرج ما فيش كلام طبعا، بس طبعا كابتن حسام ما نقدرش أيوة صح. ممكن يكسر على الاستوديو لو انت يا عم العميد بقى هنروح كاس العالم. مش هيروح، مش هنروح كاس العالم. هو مش هيروح. هم احنا هنروح، هم بيفحروا له هو احنا هنروح مصر، هيروح كاس الامم، هيخسر هيمشوه، هيجيبوا حد بقى كاس العالم. حسام حسن مش هيلعب كاس العالم. اوكي اسمع مني، انت كده انت عارف النقطه لا دي. انا عارف ان هم عايزين يمشوه. عندك شك؟ لا عندي شك ان ممكن تحصل معجزه، يكسب كاس لا يطلع سيمي فاينل، يعمل اداء جامد قوي فالضغط الجمهوري. طيب حسام حسن لو وصل فاينل افريقيا مش هيطلع برضو. انا بقول لك اهو، افتكر كلامي. طب ما يستقيل بقى من دلوقتي وخلاص، يصعد كاس عالم ويستقيل. هو بص حسام حسن طول عمره عنده نظريه ان هو بيتحارب. ايوه اول مره تبقى صح المره. أيوة. انت متخيل؟ يعني انا شفت له لقاء كان منتشر اول الفتره اللي فاتت، كان بيلعب في الاهلي. ايوه كان بيلعبوا السويس، عملوا الهوا والفريق مش عارف لو السويس بتلعب كده قدام الفرق كلها تمام كانوا خدوا الدوري. يا كابتن حسام الناس كلها مش عليك والله، انت حسام حسن فاهم؟ ما حدش مركز ان هو يبقى ضدك، هو انت اصلا راجل. كلمه اسطوره دي قليله لما انا اقول حسام حسن اسطوره يبقى انت نجمت الكلمه ده. أيوة. انت حسام حسن، لا وسويته باساطير تانية. لا يعني انت حسام حسن، احنا ما حدش حد عليك. المره الوحيده اللي صح هي المره دي بصراحه. انا مقتنع ان هم وهو مش مقتنع المره دي، هو لسه مش ما قالش ان هم عليه عشان ما خبطوش لسه فيه. لا هي انا متوقع ان هو في كاس الامم لو فرج لما يمشوه، بس لو طلع مثلا من دور ال16 او بتاع هيمشوه طبعا. حسام حسن مش هيلعب كاس عالم. اوكي الحل الوحيده اللي هيلعب فيها كاس عالم يكسب كاس افريقيا بس فقط. تخيل حصلت بقى، يعني اتمنى. لا بجد مش بهرب والله. بص يعني اعتقد لو انت تشكيلتك فيها شناوي جون، خالد اسمه ايه، خالد صبحي ومحمد هاني. ايوه وفي نص الملعب اللعيبه دي، وبتلعب بأسامة فيصل، انت اكيد مش تكسب كاس الامم. ولا انت عندك شك في ده؟ لا ما اعرفش، ما حدش عارف الكوره فيها ايه يا كابتن مرة. لا انا بقول لك يا راجل احنا هنهزر. تروح تلعب منتخبات افريقيا كل اللعيبه ما عندهمش لعيب محلي اساسا، تمام؟ ده بوركينا ما عندهاش لعيب محلي يا راجل، فاهم؟ انت ما كسبان بوركينا 1-0 بتضلين. لا ده احنا تشكيله ولعيبه لا ده وحشين جدا يعني. ولا انت عندك راي تاني يا كابتن شادي؟ احنا مع العميد. انا كده هو كابتن حسام عارف مكان الاستوديو. انا عايز اقول لك على حاجه، انا بتعاطف مع حسام حسن. انا بحبه طبعا، لان انا اصلا اولا غير بقى انا عارف ان هم كده يعني بيرقدوا له يعني. طبعا انا عندي حاجه كده كنت دايما بقول جربوا كل المدربين المحليين يمسكوا المنتخب كله، ما يا ريتهم يدوهم فرصه. اشمعنى حسام؟ مع ان انا بقول لك اهو، انا مش مقتنع ان حسام دلوقتي في احسن حالاته الفنيه كمدرب. اصلا حسام احسن حاله فنيه ليه كمدرب الفتره اللي درب فيها الزمالك والمصري اي فتره كان جامد قوي. اي فتره اولى ثانيه كان جامد قوي كمان في بتاعه 2017 دي كان جامد جدا. خد الثالث مرتين وصعد سيمي فاينل كونفدراليه وبلعيبه ايه من الدرجه الثانيه والدرجه الثالثه، كابوريا واسلام سليمه حاجه فرقه تضحك بس كانوا وجمعه واحمد جمعه، بس كانوا فرقه جامده.
والله ولا جامده ولا حاجه، كل اللعيبه دي محدش يعرف عنها. ايوه بس هو حسام اللي عمل منهم فرقه جامده. حسام اللي عمل منهم فرقه جامده، دي كلمه. انا مقتنع ان هو كان يعني مش عارف اللي هو ايه، يعني انتوا جبتوا شوقي غريب وجبتوا حسام البدري وجبتوا كابتن ايهاب جلال الله يرحمه، يعني حسام البدري وايهاب جلال ما خدوش فرصه. طبعا، بس قصدي ان كل ما يطرح اسمه حسام لا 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 ما ينفعش، المنتخب اصله عصبي. يا سلام. برضه خلي بالك، بص مش عشان انا مش بدافع عنه فنيا هنا، انا بقول ان انتوا اديتوا فرصه لكل الناس، وكانت بتيجي عنده حسام تحس انه ايه. طب ما انت تضمن ان حسام حسن ما يفقدش اعصابه؟ لا ما اضمنش. طيب ما اضمنش ابراهيم حسن بالذات مش حسام، ما اضمنش طبعا. انا بقول لك يعني ربنا يستر في افريقيا، ما اضمنش طبعا. انت في اي وقت ممكن يحصل حاجه مثلا او حد يطلعه عن شعوره. بس خلي بالك يعني ده كيروش كان بيقلع لهم في كاس الامم. ما حسام يعني مش هيقلع لهم. لا يعني لا كيروش بس كابتن ابراهيم هو بيشد القلي من طب ده كلام. طب انت لو خدته هتعمل بيه؟ انا نفسي اعرف يعني انت لو كنت خدته ايه اللي كان هيحصل يعني؟ انت هتمشي؟ ايوه لا يعني انا بقول لك كيروش في اخر كاس خرب الدنيا، فشخ عصبيه. انا اصلا مقتنع انه بيمثل العصبيه، بس هو بيمثل العصبيه لان هو عارف ان افريقيا ما ينفعش معاه غير كده. بس قصدي يعني ايه، هو انا مش بدافع عن حسام فنيا تاني، انا بقول بس اللي هو ايه، وكأن بقى اللي ماسكين اتحاد الكوره دول فاهمين في التخطيط قوي، فلا لا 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 ما ينفعش حسام حسن، لانه مش يا جماعه انتوا اصلا لا بتعرفوا تنقوا مدربين. فاهم وجهه نظرك، لا بتعرفوا تنقوا مدربين، يعني انتوا جبتوا لنا خفير اجيري، ده كان حاجه يعني حزن. دي بص حزن دي بقى طب ايه رايك؟ دي كانت سمساره خالص. طيب ايه رايك في فيتوريا؟ ضايع. شفت مع المنتخب كنا عاملين ازاي؟ كنا بنلعب بخطه 8-1. لا فيتوريا ده صعب، انا ما اعرفش فيه ايه، مين بيلعب فين يا جماعه؟ الفريق كله بيجري هنا والفريق كله بيجري هنا. بطوله افريقيا اللي كانت في مصر دي كانت فضيحه مثلا كانت فضيحه تخرج من فريق لا انت اصلا سيبك من ان انت بتخرج، انت اصلا كان في علامات استفهام. أيوه. يعني مش فاكر الناس فاكره، اعتقد انت عندك برضو المعلومه دي، كان في 14 لعيب في المنتخب وكيلهم واحد. ايوه كنت الموضوع ده كان هو ده عادي يعني؟ لا يا سبحان الله، نفس وكيل المدرب باين، هو نفس وكيل المدرب سبحان الله، صدفه غريبه جدا يعني فاهم. بس انت بقى ايه الحاجات دي الاعلام ما بيتكلمش فيها، يطلع يقول لك ايه دعم منتخب مصر. دعم ايه يا معلم؟ انت رايح جايب لي مدرب وجايب معاه 14 لعيب كل وكيلهم واحد، وجاي تقول لي دعم المنتخب. منتخب مين ده؟ منتخب الوكيل ده هو الوحيد اللي شجعه هو عيلته. انا ما اعرفش هو مين او عارف بس مش هقول. انا تصدق بقى انا ما اعرفش هو مين. انا عارف وانت عارفه. لا لو ما هتقول لي اسمه هبقى عارفه، بس انا دلوقتي مش فاكر هو مين. تعالوا نخش في نقطه تانية بقى، عشان احنا داخلين الاسبوع الجاي على كمان كام يوم على الاهلي والزمالك. طبعا الاهلي حالته الفنيه ضايعه خالص يعني انت شفت ماتش امبارح؟ شفت ماتش الحرس امبارح؟ شفت كله. ايه رايك؟ اهلي عنده مشاكل. انت رحت يا معلم جبت عربيه فيراري واديتها سواق توك توك، سواق كاريتا. ما ينفعش. وبعدين انت يعني البلان بتاعت الصفقات ركزت في مراكز معينه اصلا اولا انت محتاج جوز مساكين مش مساك واحد، مع احترامي. ياسين مرعي مش كويس خالص بجد، وافتكر كلام داخل دماغي، انا حاسه كويس عادي. فاهم يا شادي؟ مش ده الكواليتي اللي يلعب في الاهلي. لعيب كويس بس يلعب في الاهلي اوكي لا. فاهم قصدي؟ الاهلي بيلعب افريقيا وكاس العالم للانديه وبياخد كل البطولات كل سنه وبينافس عليها. لما يكون في مدافع انت لازم تجيب مدافع. مش هقول لك عم منعم لان عم منعم كواليتي صعب، هتعرف تجيبه، صعب الكواليتي ده كواليتي اوروبا. فاهم؟ أيوه. صراحه عم منعم جامد جدا. أيوه. بس انت ما ينفعش لما تنزل من عم منعم تنزل 7-8 خطوات. فاهم قصدي؟ اوكي. وبعدين انت كنت بتلعب برامي كنت بتلعب رامي وياسر. يعني الاثنين عندهم مشاكل، بس الاثنين عندهم ميزه، الاثنين صراع واقوياء. الاثنين صراع، عندهم نواقص، ما عندهمش عقل، بس هم صراع واقوياء، فكان ده بيغطي شويه غلطاتهم. صح. فاهم؟ رحت انت جبت العيش انا اسف ب 70 مليون. بشوفه ده لعيب مش اهلي. ياسين مرعي مش لعيب اهلي. ده من وجهه نظري، ممكن انت تختلف او لا عادي انت بدي وجهه نظرك يعني. انا شايف ان اللعيبه دي مش لعيبه اهلي. يعني شوف ممكن ياسر وبقول لك ورامي مش اجمد حاجه في الدنيا، بس لعيبه شخصيتها تلعب في النادي الاهلي
فاهم قصدي؟ في الباكج في حاجات كتيره ساعتها انها تلعب في الاهلي حتى لو هم فنيا مش احسن حاجه. انت رحت جبت 2، انا اسف انا بقول لك ما يلعبوش في الاهلي. اوكي تحت الضغط العيش، انت بتشوف العيش ده بيفك. لا العيش ما فيش ثقه خالص في نفسه خالص. انت بتشوف هو بيقعدوا ده، هو اللعيبه اللي حواليه بيزعقوا لبعض ازاي. لا صح، وحش قوي صح ولا انا غلطان؟ ايوه لا وحش قوي. انت لو واثق في نفسك تمام مش هتبقى حتى مش مشكله تغلط عادي، فيش لعيب ما بيغلطش تمام. حسام اهو اللي احنا عمالين نقول عليه احسن مساك في مصر بيلعب جوه مصر دلوقتي بشهاده الاهلاويه. الاهلاويه عايزينه. ايوه حسام عبد المجيد جامد طبعا. امبارح فضيحه في الجون. ايوه صح. وقبلها ماتش دجله فضيحه في الجون. مفيش مدافع ما بيغلطش، بس ان انت توصل ان انت زمايلك مش واثقه فيك هنا دي صح. مشكله كبيره فاهم. في فرق كبير بين ان انت لعيب بتغلط وبين ان انا زمايلي اللي حواليا خايفين يبصوا لي. يعني انا اقول لك حاجه سوري انا قطعت. عبد الله مثلا ماتش مش الجون انا عايز افتكر الماتش اللي قبل الجون الاسماعيلي. ادم كايد عمل 15 ميس باس ورا بعض. عبد الله عمل ايه؟ مش هبصيلك تاني. ايوه بياخدوا الكوره هو الواد هنا فاضي هيروح هو على الخط لوحده بيلف ويرجع بيبص لواحد تاني بيغير الملعب الناحيه التانيه فاهم. انت وصلتني ان انا مش واثق فيك. انا مش واثق فيك فاهم. بس انا عبد الله مش هيتخانق. عبد الله ده مش بتاع خناق. ايوه بس انت بره حساباتي تمام. لان انا 1 2 3 4 5 6 كنت معاك. انت بتعطل اللعب فاهم. فخلاص انا مش هدي لك تاني صح. فاهم. اللي بقى شاف الماتش كويس هيفهم كلامي ده فاهم اللي انا أيوة بتكلم فيه. ففكره ان العيش واصل ان اللعيبه اللي حواليه مش واثقه فيه وهو متوتر قوي جدا ابتدى يرد عليه. يعني خلاص انت ما فيش ثقه مش عارف تمسك نفسك كمان او ما تفكش انت بقى ما تفكش نفسك وتخش معاهم في مواطرات وان انت بتتناقش ده في الملعب. ما اعرفش بص انا شايف ان في حاجه في اوضه اللبس في الاهلي غلط. يعني هو في حاجات كتير غلط. بس ايه اللي ياسر عمله امبارح ده مثلا؟ انا اتكلمت عليها امبارح في اوت فايق بجد. انا للاسف ما شفتش. لا يعني انا ما حتى كنت بقول امبارح ما اعرفش حد شفته ولا لا. يعني ايه المدعاه؟ ايه يعني جايزه احسن لاعب في المباراه دي؟ ايه اهميتها؟ والله بجد انا بسال بقى. معلش ايه اهميه؟ إيه يعني بتاخد على جايزه مثلا يعني ولا حاجه ماديه يعني ولا حاجه معلش انا اسف. حته يعني حديده حته حديده كده بتاخدها تتصور بيها. ايه احسن لاعب في المباراه خدت منها ايه يعني؟ ايه اهميتها؟ وايه سبب المضايقه دي يا ياسر بالظبط؟ يعني ايه اهميه الموضوع انك تطلع يا اما انت واعد حد ان انت تديله خلاص ملهاش ملهاش تفسير. هي تفسيرها بالنسبه لي ان زي ما انا قلت امبارح كده هي في حاله فوضى في الاهلي. فوضى فنيه وفوضى اداريه. فالكله زي اللي هو ايه مش حاسس ان في ضبط وربط جوه. فكله بيدي كتف. كله عايز يبقى يوري ان انا النجم او انا اللي مسيطر او انا اللي جامد او حتى يعني انا ياسر. حتى انت ياسر بالظبط. اللي هو انا بالنسبه لي بقى اصلا حتى انا قلتها امبارح لابراهيم فيها بقول له انا ياسر ده اصلا من اللعيبه اللي بحبها جدا لان هو فعلا بيدي كل حاجه. يعني هو راجل زي ما انت قلت ممكن يكون مش احسن حاجه كلاعب كوره لكن هو بيطلع بره كل ماتش هو بيديك 9 من 10 مجهود. فعمرك ما تطلع تتضايق منه. صح يعني فاهم. حتى لو على فكره حتى لو ترقص انت عارف ان هو مش قصده. هي دي امكانياته. هو بيدي اقصى حاجه. صح. موقف بيدل انه في حاله عبثيه. انت عارف انا مشكلتي في ايه؟ مش ان هو عمل كده. عارف مثلا لو لعيب من الفرقه الثانيه خدها من الحرس ماشي هقول لك ماشي. لكن انت زميلك خدها. انت زميلك لما يروح يشوف حاجه زي دي لازم يتضايق طبعا. حاجه يعني انا هحاول ما اقول يعني امسك اللفظ حاجه يعني عيب. ايوه طبعا. لا انا مثلا الناس كلها انا لو معاه في الفرقه وحصل هيبقى في ميديا منه مشكله كبيره. يعني مشكله كبيره ممكن ما تتحلش. يعني ان انت يا عم انا وحش بس انت مستكتر عليا ليه؟ انا واحد احنا فرقه. وتاني يعني هو ايه اهميه الموضوع؟ ما خدتش شيك ب1,000,000 جنيه يا ياسر. يعني مفيش يا عم حاجه اصلا. ايه ده؟ انا اصلا كان معايا هنا مره احمد عبد الباسط جامد جدا. جامده جدا فشخ. احمد عبد الباسط حكى لي ازاي بيختار راجل المباراه ده. انا بجد انا كنت فاكره بيهرج في الاول. لا سلطه. ايه ده يا عم ده دي ناس قاعده بتهرج. اللي هو مين بقى مش عارف مين النهارده رشحه اصله اللجنه اللي مش عارف. ايوه يعني ايه المعايير اللي بتختاروا بيها؟ مفيش معيار اصلا. لا طبعا. فهي كمان حتى بقى مش بس يعني هي جايزه ما هياش ماديه ولا اي حاجه. ده هي جايزه اصلا اللي بيختاروها كمان. لا ملهاش سبونسر مثلا ولا حاجه. يعني لا ملهاش سبونسر. ان ايه السبونسر مثلا يبقى يعني مثلا سبونسر ايه اي حاجه غسيل مواعين مثلا فاهم. شامبو يا سيدي اي حاجه فاهم. سبراي اي حاجه يكون مثلا بيديك عبوات ولا مفيش اي حاجه يا عم ياسر. ما تتحرق الجايزه يعني ملهاش. ما انا بقول لك هي موقف. انا غريب. موقف غريب بقى. موقف غريب قوي. ممكن نرجع للاهلي. الحاله الفنيه بتاعت الاهلي مش احسن حاجه.
خالص صراحه. الزمالك دلوقتي على الورق احسن، منظم اكتر في رايي، منظم اكتر برضو. ما تقنعش نفسك يا شريف. لا مش بقنع نفسي، انا شايف فعلا الزمالك افضل، مش بفروقات شاسعه بس افضل. هل النهارده يعني انا اقول لك، انا مثلا انا بفكر الاهلي يلعب ازاي. انا مش عايز الاهلي الماتش ده بالذات يحاول هو اللي ينزل يبادر، ده وجهة نظر انا. صايع انت برضه انت عارف ان الزمالك اي فرقه بتفتح قدامه هو انت مش هتعرف تسيطر على اخوان الفينا ده، صعب. ده لعيب رخم جدا، ولو لعبت عليه كوكا هتبقى فضيحه. بالظبط، برافو عليك، ايوه لا بالظبط. كوكا اصلا نفسه فضيحه. هو كوكا مش باك ليفت اصلا، وكمان قليل والله اصلا العظيم، وفي نص الملعب لعيب قليل يعني شوف انا اتكلمت على الاهلي كويس ازاي. شوف دي الفقره اللي نتكلم فيها على الاهلي ونقول ايه العيوب هيشرحوا. لا يا عم، لا مفيش، انا متفق معاك، كوكا لعيب قليل في نص الملعب قبل الباك ليفت. والله انا معاك، فبقول لك الاهلي يلعب ايه. انا في رايي انا يلعب الاهلي جيم متحفظ في اول 30 دقيقه، ويشوف الجيم هيمشي ازاي. انا كاهلي انا الماتش ده مش عايز اخسره، ان ما كسبتوش ما اخسرش عادي، تعادل هبقى مرضي يعني، اللي هو فاهم، لحد ما اجيب مدرب اجنبي. طبعا انا اصل انا خلي بالك انا بتكلم على الحاله الفنيه والله، وانا لو تعادلت ابقى مرضي برضه. طب ده ايه ده يا عم ده؟ نفسي الماتش ده ايه البؤس ده؟ يا رب الماتش يخلص تعادل يا اخي والله. يعني انا بصراحه كمان احنا عندنا مشكله في الاهلي طبعا، انا شايف بقى دي اكبر مشكله في الاهلي. سيبك ان الحاله الفنيه مش قويه، الاهلي كان في معد بدني بيشتغل مع ريبيرو ده تقريبا متآمر يعني، فهو الاهلي بدنيا صفر. ده حقيقي صفر. الاهلي بيجي فالاهلي هيجي 60 اوعى. فانا النهارده مش عايز احرق بنزين في اول 30 دقيقه، اجي الشوط الثاني حتى لو اتقدمت الزمالك ياخد مثلا هو المبادره. بص اللي انت قلته ده صح مليار في المية. الاهلي لو وقف اول نص ساعه للزمالك ما بادرش ان هو يهاجم. بص الاهلي لو هاجم اول نص ساعه الزمالك هيخطف جول، ممكن 2. انا بقول لك بجد. ايوه صح. تمام. الواد اخوان ده صعب. لا وعبد الله بصراحه بيحركه كويس. طبعا. الاهلي لو وقف زي اي فرقه بتقف في الدوري الزمالك هيواجه مشاكل. هيبقى عنده مشكله كبيره ان هو الزمالك من غير الزمالك طول ما معاك كوره تمام، والفرقه اللي قدامه عامله له مساحات وبتضغط عليه من فوق، الزمالك هيكسب. ايوه. لكن انت لو لعبت له بلوك قدام الزمالك، والله لو بتلاعب جمهوريه شيبين هتخسر. اوكي. هتخسر مش تتعادل. الزمالك عنده مشكله ان هو ما عندوش لعيبه او ما بيخشش بغزاره جوه بمعنى ايه؟ قال عنده ميزه انا بشوفها ازليه عبر الزمن. تمام. ميزه كبيره قوي. الاهلي في اسوأ حالاته بيعمل ايه؟ حط لي جزء مساكين او باك ليفت وباك رايت اخر 2 وطير لي ال8 لعيبه التانية في ال18. الكره التانية الكره الاولى انا هاخد الكوره، انا لازم اكسب. اوكي. فاهم؟ الزمالك مش كده. فاهم قصدي؟ فاهم. وما عندوش دي برضو دلوقتي يعني. في اوقات كان الزمالك كده بس مش دايما. الاهلي دايما كده. ايوه فاهم الفكره في ايوه فاهم. فالاهلي الزمالك لو لعبت فرقه قدامه لو بلوك هيواجه مشكله صعبه جدا، لان انت ما عندكش غزاره في ال18. تمام. امبارح عدي بيجي في اوقات كتير قوي هو لعيب لوحده في ال18. ازاي يعني؟ فلو كان مين يعني مش ده لو سوبرمان مش عارف اوصلها له اصلا. انت وسط 4 يا معلم. انا مش هقول لك ده اقل حاجه 4. تمام. مش هقول لك بقى ان 6 بيرجع او 8 بيرجع في ال18. لعيب وسط 4 لعيبه ده هتعمل ايه يا معلم؟ مش تعمل اي حاجه ولا حاجه. فاهم؟ فانا شايف ان الاهلي زي ما انت قلت لو لعب لو بلوك اول نص ساعه فعلا او اول أيوة يعني. او بص ربع ساعه الاولانيه دي مهمه قوي. ايوه. ربع ساعه كمان الاهلي هيكسب. طب انت لو هتحط تشكيل الزمالك هتحطه مين؟ هو بس انا مش هلعب شيكو بنزل ده. شيكو بنزل مش هحطه في 18. انا حتى مش عايز اشوفه ينزل احتياطي بجد. هلعب بنفس التشكيل بتاع امبارح اول الماتش. صبحي بس عمر جابر حسام واسماعيل. طب والونش صعب. قالي لا مش قال فكره. ونش ابتدى كويس. اوكي. ابتدى كويس. ماتش الطرد ده خلى الناس دي زعلت منه. طرد يعني تهريج. الناس زعلانه منه قوي. انا مع ان انا بحب الونش جدا الصراحه. جدا جدا يعني. وهلعب شمال بنتايك ودونجا وعبد الله وناصر وادم وعدي واخوان. دي التشكيله. هو يعني دي احسن حاجه بتهيالي يعني. ما اعتقدش ان انا عندي فرصه لحاجه احسن. ايوه صح.
طب الاهلي يلعب ازاي بقى؟ الشناوي ماشي طبعا اكيد. الشناوي مصطفى هو انا بصراحه. ممكن اقول حاجه على مصطفى؟ قول. انا زعلان منه على فكره. بص انا زعلان منه عشان هو جامد جدا، بس بدايه غير موفقه خالص الموسم. عندي مشكله ممكن اتناقش فيها معاك. قول. هو ليه جامد؟ ممكن تقول لي بس وجهه نظرك. اقول لك انا مميزاته. تعالى نتكلم واحده. بيعرف يلعب برجله. ايه تاني؟ انا اصلا دي اخر حاجه بالنسبه لي اصلا. طب قول لي كده، اقنعني. مصطفى عنده ميزه جامده جدا. ايه بقى؟ اولا مصطفى ما بياخدش قرار انه يروح على كوره لو عينه راح مع الكوره كويس قوي. يعني في حراس مرمى هو خد القرار هيترمي في الزاويه دي، هو حس من بدري مثلا. دي في حراس كتير كده. لا مصطفى انا بحسه بيروح على الكوره كويس قوي، لياقه جسمه بتساعده على دي. صح تمام. انا بشوفه في الانفرادات كويس، وجهه نظر برضه. هو اجمد حاجه فيه الانفرادات. يعني بيفرد رجله حلو قوي، بس عنده عيوب كتير. خلاص. طيب هو العيب القاتل بالنسبه لي اللي هو في اي حارس مرمى طوله مش. بس انا عندي عيب اكبر. انا مش بشوفه طويل. عندي عيب اكبر بكتير جدا في مصطفى. ايه؟ مصطفى بيتحرك غلط جدا على خط الجول. اوكي. وهو واقف. يعني انت شفت الجول التاني بتاع الجول التاني غلطته، او يعني يتحمل جزء يعني. لا انا شايف ان هو يتحمل مش جزء. واضح قوي ان مصطفى من ساعه ما طلع لازم يطور نفسه في الوقفه تحت الثلاث خشبات. أوكي. لان هو بيقف غلط. يعني الشمال واليمين عنده الزوايا. انت لعبت كوره شايف. أيوه. فاهم؟ بتتفرج على كوره من زمان هتفهم قصدي قوي. ركز في الحاجات دي. ركز في وقفته تحت الجون. اوكي. هو واقف غلط. عنده مشكله كبيره في يعني قصدك واقف غلط بمعنى ان هو مش ظابط الزاويه، مش موسطن مثلا. بالظبط. دايما واخد سنه يمين او سنه شمال على حسب الهجمه على انهي ناحيه. ماشي. دي حاجه. اولا مصطفى بيطلع غلط جدا. اوفرات. في الاوفرات. اوكي. مشكله كبيره. هي كده عند الشناوي. يعني انا شايف ده بالعكس. ده انا شايف ان الشناوي اقل في الموضوع ده. الاثنين عندهم نفس المشكله. يعني فاهم؟ بس ممكن بنسب. فاهم؟ انا لسه ما شفتش من مصطفى. طب سيبك من بطوله افريقيا دي اللي هو عملها. الاهلي كان فايق قوي يا جماعه. لا بس يعني خلي بالك مصطفى البطوله دي شال فيها كتير قوي يا مارك. شال فيها كتير قوي. بص انا مش ضد ان مصطفى حارس كويس. مصطفى حارس كويس جدا. انت شايف ان هو واخد اوفر على ما تديش اللعيب حجم اكبر. لسه ما عملش حاجه يا جماعه. اوكي. قعدنا نعمل كده مع الشناوي. تمام. والشناوي فين ده؟ الشناوي لما كنتوا بتعملوا معاه كده تمام كان بيعمل فضايع وطلع. فاكر في سنه غلط ضيع الدوري على الاهلي، وطلع الاهلي من بطوله افريقيا، وطلع الاهلي من بطوله عربيه. كل ده غلطات الشناوي في سنه واحده. ايوه صح. فاهم؟ يعني انت قعدت تنفخ في جول. ومش انت بس كاهلاويه. او انا عندي مشكله اكبر. الاعلام. مفيش حارس في مصر يقرب من الشناوي يا حبيبي. مفيش الكلام ده يا حبيبي. كلهم شبه بعض والله. هو احسنهم تمام. لكن النفخه اللي انت نافخها له دي هو بعد كده لما يغرقك هو حاسس انه عادي. انا عملت كتير. لا انت ما عملتش حاجه. انت الجون بتاع الاهلي ما انت ده عادي انك تبقى كويس يعني. امال انت مين هيبقى كويس مثلا؟ الجون ايه مثلا؟ حرس حدود مثلا. ايوه فاهم. ما انت بتلعب في الاهلي يا حبيبي. انت لو مش كويس ما تلعبش كوره بقى. فاهم؟ انت حارس مرمى النادي الاهلي. مين اللي هيبقى كويس غيرك؟ انا نفسي افهم يعني. لا هو طبيعي ان انت بتلعب في الاهلي، في المنتخب، في الزمالك اكتر حد هيبقى عليك ضغط. ايوه. وخلي بالك جمهور الزمالك بيعمل اوحش من كده. تمام. لعيب ما يبقاش بقى باصين صح طول السنه. يرقص ترقيصه حلو يقول لك بس ده الحاوي، ده البسله، ده المنافله، ونقعد نطلع بقى في الالقاب. ده حاجه يعني توجع القلب. انا ضد نفخ اللعيب. أيوة. بس هو خلي بالك موضوع السوشيال ميديا يعني يا مارك. بص بصراحه ملهاش سيطره. انا بكلمك بصراحه. يعني انت النهارده في كام اكاونت بيكتب عنده كميه فولورز خلاص. يعني هي بقت حاجه السيطره عليها مستحيله. خلينا نتكلم يعني كلام منطقي. مش دعوه بالسوشيال ميديا دلوقتي. احنا ما عندناش صفحات. احنا بنتكلم دلوقتي كوره. تمام. هل انت كشادي شايف ان مصطفى شوبير عنده نواقص محتاج يشتغل عليها؟ اكيد طبعا. ومحتاج خبره. شكرا جدا. أكيد. يبقى انا لما انا مقتنع ان هو. انا كشادي لحد قبل الموسم ده كنت مقتنع ان هو الحارس الاول. مش انا مقتنع ان هو مش حارس الاول. للاسف الشناوي رغم سوء مستواه هو لازم يلعب عليه دلوقتي. اعتقد ان هو اليومين دول الشناوي يلعب عليه. ما هو مش يومين يا جماعه. اصلا مش كل يومين نطلع نقول ده يقف ويومين التانيين ده يقف. المناسب دلوقتي للمرحله دي
ان الشناوي اللي يقف، ومش المرحله دي وحتى السنه اللي فاتت واللي قبلها رغم غلطات الشناوي هو لحد دلوقتي حارس احسن. ماشي وجهه نظر، فاهم؟ ده من وجهه نظر. اوكي ماشي. نرجع لتشكيل الاهلي. هيلاعب الشناوي، هاني، ياسر. رأي يلعب بالعيش، مش ياسين مرعي ولا ياسين مرعي ولا بيكا. ليه؟ لان الوحيد اللي هيعرف يقف لاخوان الفينا هيساند مين بقى؟ هيساند الباك ليفت. هو مش قدامه غير كوكا. كوكا. انا اصلا بيع الدبيس ده اغرب حاجه. ما فهمتش برضو. انت وديت خدت شكري وديته الدبيس. شكري ده مش لعيب اهلي خالص يعني يا معلم. خالص والله ما كانش وحش مع سيراميكا. سيراميكا يعني مش لعيب اهلي. ماشي. ما هو انت برضو انت مش قدامك، انت لابس انت بتختار منين؟ انت بتختار منين برضو يا مارك؟ انت جبت عطيه الله ما كنتش بعت علي. علي هو الموضوع جدلي بقى يعني. علي طبعا لو واقف هيكسر الدنيا، يمسك خون الفينا ده يبقى علي. لا هو علي معلول حتى يعني هقول لك على حاجه، حتى بدنيا لو واقع هيديك 15 دقيقه جامدين قوي قوي يعني. يا راجل انت ظالم قوي يا راجل. احنا ما كناش عارفين برضه هو بعد الاكيليس ده هيبقى عامل ازاي يعني. طيب ده علي لو وحش هيديك 70 دقيقه جامده. علي لو وحش هيديك كورتين 3 في الماتش. ده هو اخر ماتش في الدوري ده اللي هو بتاع فاركو ده نزل. هو اللي نزل عمل اسيستين كده في ولا حاجه. علي لعيب كبير جامد طبعا صراحه يعني. هو رجع ده مصاب على فكره في الصفاقسي برضه. انا عارف بس علي لعيب كبير جدا طبعا الصراحه. اسطوره اسطوره بجد يعني. طبعا هيلعب. انا اعتقد كوكا ما فيهاش. كوكا اوكي طيب. وفي نص الملعب اكيد مروان عطيه. بس انا بصراحه ديانجو ومروان دي في البتنجان. انا بصراحه انا العب بديانج مكان مروان. اوكي. ما هو انا مش مقتنع الاثنين جنب بعض. بص عارف الاثنين يلعبوا جنب بعض امتى؟ لو انت غيرت خطه اللعب خالص بقت 4-2-3-1. انا شايف كده. لكن تلعب بالرمضان 10. لكن مثلا لكن 4-3-3 الاثنين جنب بعض فضيحه مأساة. طبعا مأساة. انت بتلعب ناقص لعيب. لكن لو 4-2-3-1 ممكن. ما هو زمان كان بيلعب هو الاهلي يلعب كده الماتش مش هيغير. بس يعني هيلعب 4-3-3 اعتقد ان بعد مستوى احمد رضا امبارح الربع ساعه اللي لعبها كان كويس بصراحه. ممكن يبدا. مش هو السنه اللي فاتت ماتش الزمالك كان وحش قوي. فاكر الماتش بتاع بيسيرو اللي خلص 1-1 ده؟ لا العيال فاكره بتاع بنتايج كان وحش قوي. بتاع عبد قادر صح. لا الاهلي جاب بن شرقي وبنتايج كان وحش جدا. بس اعتقد ان هو ممكن بعد مستوى امبارح ده يدخله يعني. مش هيبتدي استحاله. مش عارف. بن رمضان هيرجع من الاصابه معه. هو بن رمضان مش مادي قوي يعني مستوى هو لعب كاس العالم للانديه كان هايل جدا. اول ماتشين في الدوري كان كويس وبعدين خد غطس. هي الفرقه كلها واخده غطس فانا مش قادر احكم قوي يعني. بالظبط. انا لو انت بتسالني انا العب تريزيجيه 8. تخيل بقى يعني هو لما لعب 8 الماتش اللي قبل فات كان كويس. ده في مصلحه الزمالك. بس يعني هو في مصلحه الاهلي ان انت لو عملت تحول تريزيجيه الوحيد اللي ممكن بس تريزيجيه دفاعيا بيحكم. طبعا. ما انا مش عارف هو الاهلي حالته الفنيه كلها مش حلوه يعني. شفت لقطه امبارح لعماد النحاس وهو جرادي طالع متوتر طبعا من كتر الضغط. ما ينفعش اصلا. لا اللي بيحصل انا بص انا عندي يعني داخل على 32 سنه اهو. انا عمري ما شفت الاهلي في الهرجله دي. ايوه صح يا عمرو ولا ايه؟ عشان الاهلاويه بعد كده كلنا لا علي صوتك هيبهدلونا انا. لا احنا كلنا بنقول نفس الكلام. مش لا في هرجله. انا مش مصدق اللعيبه والمدرب مش مدرب هو كل الناس اللي قاعده على الدكه تحس ان انت في الملاهي. لا وهو حتى امبارح في لقطه كده مش عارف شفتوها ولا لا. كابتن وليد واقف اخر دقيقتين والحكم خلاص بيحسي يعني واقف هو نفسه متوتر جدا. انت عايز الماتش يخلص خلاص في الوقت بدل الضايع فهو واقف. كل الاجواء كلها فيها عدم ثقه فيها توتر فيها. بس خلي بالك يعني انا شايف ان جزء كبير من ده مش ان نتائجك سلبيه. هو كده نتائجك سلبيه وبيراميدز في الدوري نتائجه مش حلوه بالمناسبه. انت اللي عمل الهزه دي ان محدش كان يتوقع خالص ان الناحيه التانية الزمالك هيعمل الانطلاقه دي في اول 7-8 ماتشات. يا عم انطلاقه انا فرق الاهلي بيني وبين الاهلي ما هو انت دي انطلاقه يعني. انت بتسالني أنا قبل بدايه الدوري كنا بنقول ايه؟ انا بحسبها كده قبل بدايه الدوري انا كنت بقول قائمه الزمالك دي أنا آسف مش هتطلع في التوب 4. انا مش شايف ان هي دي مشكله. ما هي بتزود عليك الضغط. لا انا شايف المشكله انت وحش والضغط بيزيد. لا المشكله واضحه زي الشمس.
تمام. بس هو الاولويه للاسف اللي هي ايه يعني؟ انت قصدك موضوع مرتبات ولا في ولا مشكله اللعيبه يا جماعه منافسين على بعض. مرتبات بقى مش مرتبات، انا مش هشرح حاجه. صح. اللعيبه جوه اوضه اللبس مش طايقه بعض، في مشاكل. لا في مشاكل واضحه كبيرة. طبعا اكيد. وكل واحد بص للتاني، مش فكره مرتبات. بص اصل انا هقول حاجه، والله اصل انا بقيت اخاف اتكلم. ايوه والله. يا عم قول. انا مش يعني لو انا مش والله مقتنع هقول لك مش مقتنع. قول. بص اللي انا عارفه تمام ان جوه اوضه اللبس في ناس بتتعامل غير ناس. اوكي. من المدربين يعني مثلا مارك عمل حاجه هيتبلع له الزلط، شادي عمل نفس الحاجه، لا ما تعملش كده يا شادي، اللي انت بتعمله ده غلط يا شادي، وشادي يتلام عليها. اوكي. انا عندي يعني في لعيبه يعني اصحابي قالوا لي يعني جوه اوضه اللبس الاهلي مفيش اكتر من كده، اقسم بالله. انت يعني مش انا خلي بالك، انا بقول لك اقسم بالله، اي ضيف عندي بيجي بيقول اللي هو عايزه. انا عارف. ما انا بعد كده بيطلعوا يقولوا في الاخر كلامي صح. انا مش قصدي يعني انا مش انا ما اعرفش المعلومات دي، انت اللي بتقولها، فانت لو انت عندك معلومه قولها. انا والله ده بيحصل، ده اللي انا سمعته. والكلام ده مش من دلوقتي، الكلام ده من ساعه كولر. اوكي. من وقت كولر. وقت كولر في اخر فترات كولر، اخر شهرين 3. انا بقى في حاجات كتير بفكر اقولها ولا لا. ماشي. ما هو في حاجات ما ينفعش تتقال. يعني انا اللي عارفه ان كولر كان بيعامل مثلا امام معامله خاصه يعني. لا ده انا يعني عرفت ان مثلا لو يا عم قول، انا ما اعرفش انت هتقول ايه اصلا. مثلا لو مثلا محاضره اللي قبل التمرين او قبل الماتش في غرامه مثلا على اللعيبه اللي تاخر 5 دقايق كذا، ده في اللائحه. كان كولر ما بيبتديش المحاضره غير لما امام يجي يعني. اوكي. بس دي مش شخصيه كولر قوي يعني. طب ماشي. لا يعني انا بقول لك يعني انا بفكر في ايه يعني. هو يعني كولر كان بيدرب كده في اخر فتراته يعني. هو ده كان كولر؟ لا. ما هو كولر ما بقاش كولر. اوكي. في اخر فتره كان بقى غريب جدا، حتى في تعامله مع اللعيبه بقى غريب. وبعدين كولر كام لعيب دخل معاه في كلاش، وكام لعيب كنت تحس ان هو بيديله اكبر من حجمه. صح ولا انا غلطان؟ لا هو في بص، هو في الاخر جه عمل حاجات غريبه. هو في الاخر خلاص هو كان فقد البوصله يعني، وفقد اوضه اللبس يعني خالص. بس يعني انا برضه هقول لك على حاجه يعني. انا لو مدرب كده هبقى عايز ان انا بتعامل مع كل حاجه واحده. بس لو انت بتقول امام، هو السنه اللي فاتت حرفيا بقى كان شايل الفرقه لوحده. لا على ظهره وبيجري لوحده طبعا. وجه وسام لحق اخر كام ماتش. لو بنتكلم فنيا مليون في المية هو اللي كان الاهلي كان امام السنه اللي فاتت. بس كان في كباتن في الفرقه مش عاجبهم ده يعني. اوكي. لان هم دي ناس متعوده على سيستم معين ونظام معين في النادي الاهلي. وبالعكس دي حاجه انا بحترمها جدا، ان فعلا الاهلي جوه اوضه اللبس عنده نظام صعب قوي ان لعيب يخش يقتحمه ويلعب في اساسه من الاخر. فالناس دي ايه ده؟ انا مثلا بقالي كذا سنه في النادي، مثلا 5 سنين 10 سنين واتفر الرقم، انا عمري ما شاف عيني ما شافت ده. ايوه فاهم. النظام بيمشي على الكبير قبل الصغير، فاهم؟ فما كانش عاجبهم الوضع، وده حقهم لان ده هم عملوا تاريخ في النادي. اعتقد لمست مين اللعيبه دي؟ لا والله ما اعرف. انا ما اعرفش مين اللي انا مش عارف انت قاصد مين اللي كان قال في لعيب كبير في الفرقه يعني مش عاجبه الكلام ده وعمل مشكله يعني. اوكي. فالموضوع يعني انا بقول لك ان مارك يا جماعه، مارك واصل وعنده اصحاب لعيب الكوره بقى بيحكوا له وبتاع يا عم انا راجل غلبان ما اعرفش الكلام ده يا عم. كلهم صحابك يا عم. لا والله خالص يعني انت تعرف. لا انا مش، انا خلي بالك انا تقريبا مش علاقه باي لعيبه ما حد يعني، مفيش كونتاكت يعني. هو الاهلي فقد اوضه اللبس من السنه اللي فاتت من ساعه كولر. اوكي. ومع المرتبات اللي حصلت الجديده والصفقات اللي جت، كل كان بص في لعيبه كتير جددت في وقت بارقام ما كانتش فاكره ان الارقام هتفتح كده. اوكي. يعني مثلا واحد زي مروان ده بياخد كام؟ 12. سمعت طيب مروان ده مثلا كان عايز 16، جيت قلت له مفيش غير 12، جه فجاه لقى لعيب مش زيزو، لقى تريزيجيه بياخد $1.5 مليون، او بياخد كام انا مش عارف بالظبط صراحه. يعني تقريبا بالاعلانات ممكن تكون $1.5 لا من غير اعلانات، بالاعلانات اكتر يا حبيبي. اوكي. خليك حلو انت ادرى، انا ما اعرفش. خليك كده. لا يا شادي بقى مش كل حاجه اقولها تقول لي انت ادرى. لا اصل انا عمرو خش اتكلم يا عمرو انت اكيد يا نهار اسود. لا اسمع بس اسمع. اصل انا عندي قناعه في حاجه. ماشي. انا مش باخد مش باخد الناحيه دي ولا الناحيه دي في اي حاجه فيها مبالغه. خلاص يعني مش مبالغه يا معلم. اسمعني بس
النهارده مثلا انا قعدت مع زملكاويه بيحاولوا يقنعوني مثلا ان زيزو بياخد في الاربع سنين 700 مليون. لا مش حقيقي والله العظيم، وناس بتحلف. طب انا اقول لك خلاص. زيزو بياخد كام ما بالرقم انا بقول وبسال بقى ابراهيم فايق مش هو اقول لك اشمعنى ابراهيم فايق؟ عشان ماشي. هو اكيد عنده المعلومه. بياخد 485 مليون جنيه ده عقده كله. الرقم ده مبالغ فيه قوي مارك. طب يا عم انا هو يا عم اقول لك حاجه ما تطلعش حتى تقول مارك صح. حلو كده الرقم ده انا استبعده. ماشي ما اوكي. تطلعش تقول للناس يا عم مارك صح، انا مش فارق لي اوكي. ان انت تقول للناس وتصيط وابقى اسال صحابك الناس اللي واصله. اوكي تمام. واسالهم انا بقول لك بالعقد بالاعلانات بكل حاجه 485 مليون. يعني هو هياخد في السنه 120 مليون. انا ما يعني مش بكدبك والله، بس انا مستبعد الرقم ده. الرقم ده كبير قوي يعني. يا عم الناس طلعت قالت لك زيزو ما عادش مع الاهلي وبعد كده طلع زيزو راح ولبس الزملكاويه كلهم في الحيطه والزملكاويه شتموني اصلا. ايوه صح فاكر انا. اما انا ليه هطلع افتي وانا مش محتاج اعمل بوم طخ ومش محتاج اعمل الكلام ده. لكن انت زيزو اقول لك حاجه يا عم زيزو ما بياخدش الرقم ده. زيزو بياخد رقم كبير جدا اوضه اللبس في النادي الاهلي. انت شايف كده يعني؟ انت مش شايف كده وانت شايف كده؟ لا انا شايف ان في عشان برضه انا اكون قلت رايي في الموضوع ده، لان انا برضه داخل جدال شويه في الموضوع ده. في ناس بتقول لي انت هشرح الموضوع بس بسرعه عشان ابقى انا قلت اللي عندي برضه، ما حدش يقول لي انت هو قال وانت سكت والكلام ده. طيب ارجع سنه لورا، خلينا بس ناخدها كده واحده واحده. ارجع سنه لورا وقت ما الاهلي كان مش عامل صفقات كويسه خاصه في الجزء الهجومي. الاهلي خلينا نقول الاهلي دخل السوبر الافريقي قدام الزمالك بمين؟ طاهر. لا حسين وتاو هما الاجنحه الاساسيه. ماشي انا كنت بتكلم على كل بيرسي تاو انا ما لا اعتني ده لعيب كوره اصلا مع احترامي، ده ولعب معانا سنه خلاص. وحسين الشحات بقى له فتره مستواه متراجع شويه، حصلت اصابات، طاهر اتعور، حسين تاو اتعور، بقى حسين اللي بيلعب. لدرجه ان جي كولر جاب كريم الدبيس يلعبه وينج، وجاب مش عارف مين يلعبه وينج، وعمر الساعي يلعبه. كان منظرنا قبل يناير بائس جدا. كان دايما في لوم مباشر على مجلس اداره الاهلي. لحد امتى هتقعدوا تقولوا عندنا سقف مرتبات؟ ولحد امتى هتقعدوا تقولوا احنا عندنا فئات؟ العالم كله عاف عليه الزمن النظام ده. لما الاهلي مرضيش يدي عبد الله السعيد في 2018 وبعديها في 2019 رمضان صبحي، انا عايز اقول لك ان الاهلاويه كانوا مقطعين الاداره. صح. عبد الله السعيد احسن لعيب في مصر، ايه المشكله لما تديله ده؟ كان ساعتها الاهلي بيقول البادجت بتاعتي هتضرب، انا ما اقدرش ان انا اعمل كده، هو خلاص انا عندي بادجت بتحكم فيها. تمام. طيب الاهلي دلوقتي في عاملين جداد دخلوا في الكوره رجعوك خطوتين لورا. العامل الاولاني ان في منافس دلوقتي اقوى منك ماليا اسمه بيراميدز. سكه ودغري عشان نجيب من الاخر يعني، بيراميدز عنده لعيبه مصريه بتقبض بالدولار. خلاص حصل. انت اكيد تسمع المعلومه دي. لا عارف. طيب الفاكتور التاني اللي دخل ايه، وده انا في وجهه نظري بقى ده مستجد علينا جديد في مصر مش في الكوره، ان الدولار بقى ب50. فالنهارده دي حقيقه، النهارده لما بيجي لاعب في مصر، بلاش هقول لك على حاجه، اديني لعيب متوسط في الدوري المصري في الاهلي او متوسط، مش هقول لك لعيب سوبر، خلينا نقول يا عم في الاهلي وفي الزمالك اهو لعيب مثلا اهو كوكا اللي احنا بنقول عليه لعيب قليل، مش على المستوى. كوكا ده لو جاله عرض من دوري يلو في السعوديه هيروح بكام؟ لا هيجيله بكام؟ هو هياخد كام يعني؟ هو هياخد كام في السنه؟ مش اقل من 1.5 مليون. لا يا عم انا مش هقول لك 1.5 مليون، انا هقول لك هياخد في السنه 300,000 دولار. شوف انا نازل لحد فين. 300,000 دولار دول بكام؟ ب 15 مليون جنيه صح؟ مثلا يعني 13 ماشي 15 15 مليون جنيه. طيب ال 15 مليون جنيه دول هو هياخدهم في الاهلي؟ لا طبعا. بلاش هياخدهم في بيراميدز؟ لا مش هياخدهم في بيراميدز، لان هو مش اللعيب الكاتيجوري اللي الانديه تتخانق عليه، صح؟ فاذا انا عندي حاجتين هنا، ان اللعيب بقى عنده حاجه اسمها بيراميدز، منافس بيخش معاك في الصفقات عادي جدا وياخد منك، وبالعكس مش ياخد وبس، ده عنده مميزات جميله جدا، انك هتاخد الفلوس من غير ضغط، وممكن كمان تتفاوض تاخدها بالدولار. وعندي مستجد تاني ان قطر والسعوديه والامارات فانديه درجه تانية تدفع احسن من انت بتدفعه. اكيد طبعا. طيب فانا الاهلي النهارده كده انا بقيت بره السوق اصلا، انا اتطردت من السوق.
فالحل ان انا اعمل ايه؟ لازم ابتدي اعمل ابجريد ليا. انت طلعت من السوق وانا عملت ايه بقى؟ ما هو انت ما دي حقيقه. هو الزمالك بعيد عن السوق خالص. انت نفسك بتقول ايه من شويه؟ انا رحت اجيب شيكو بانزا. مين شيكو بانزا ده؟ انت بتقول ما يلعبش في الدوري الدرجه الثانيه في مصر. والله العظيم. خلاص. فالنهارده انا مضطر ان انا اجاري السوق ده. ما انا بعدت، انا ببعد. خلاص الاهلي في كام صفقه يقول لك خرج منها الاهلي لانه مش قادر على المرتب اللي مطلوب. فالاهلي كان لازم يعمل ابجريد. طب الابجريد هيجي ازاي؟ الابجريد جه ان انت بدات تجيب موارد ماديه كويسه. شركه الكوره دي فرقت كتير قوي على فكره، ومش كلام معلب. شركه الكوره فرقت في ايه؟ ان الاهلي ممكن كان بيجيب سبونسرز بس من جوه النادي. لما جت شركه كوره بتشتغل بشكل بروفيشنال اكتر، عرفت تجيب فلوس. طب انا هجيب الفلوس عشان اعبي في الميزانيه ولا اجيب الفلوس عشان اعمل ابجريد؟ فبدات اعلي مرتباتي شويه. الغلطه بقى للاهلي في وجهه نظري عملها فين؟ وجهه نظري انا عايز اعلق على كل الكلام اللي انت ماشي انا هقول لك وجهه نظري المتواضعه. اكيد انا بسمعك. انا كده لازم هعمل طفره في المرتبات عشان اعرف اجاري السوق، والا انا خرجت بره خالص. لان انا في الاخر نادي بنافس على افريقيا وبنافس لازم يبقى ليا شكل يعني. مش كل اللعيبه هتطلع. الغلطه بقى اللي انا وجهه نظري ان انا لما جيت عملت عقد مع النادي عندي فيها اولى بتاخد 25 او 30 مليون. تمام جدا. لما هعمل عقد اعلانات لازم عقد الاعلانات ده يبقى مقنن، بس يبقى مربوط باداء. بمعنى ان ما تجيش تقول لي ايه، انا النهارده انت عندك 50% من عقدك على المشاركه دي معروفه. 25 ليها حسبه يعني. فبيتخصم منك 50 ده كتير قوي لو انت مش موفق. اخر 25%. انا بقول لك يعني انت بتاخد 50% من عقدك كده حتى لو ما لعبتش. ماشي. 25% مقدم و25%. طيب ال 25% دي رقم برضو لو انت ما خدتوش. أيوة طبعا مش بتشارك يعني. هل ينفع ان انا ربع عقدك يعني وانت اصلا بتاخد بلايين يعني انت لو بتاخد 10 مليون جنيه 2.5 مليون رقم كبير جدا. طب لو انا بقى الاعلانات دي زي ما بيقولوا كده يعني ايه جرانتد مضمونه، دي الغلطه. ان انا النهارده لو انا باخد 10 مليون جنيه اعلانات او 15 مليون جنيه اعلانات باشا انا لازم ابقى رابطك. لان انت معناها كده ان انا جيت انا ضمنت ان انا عندي بلوكة فلوس كده خدتها حتى لو رحت نمت. ما انت زيزو ما كانش هيمضي معاك لولا اللي هو كان ماضي. انا بقول لك 6 اعلانات. ما هو انا مش ضد ان هو يمضيهم، انا ضد ان انا ما كنش انا ليا الابر هاند فيهم. انا فاهم. ما هو انت عمرك ما هتجيبه غير لو هو كان ليه الابر هاند. ما هو اصلا بقول لك دي. ما هو دلوقتي لا انا اسمعني بس. لا انا بكلمك بجد. هو الراجل ليه؟ يا عم انا عارف. انا خدت فلوسي يا عم. انا مش هلعب. انا رحت الصبح جالي صليبي. تمام. انا مالي بقى. انت مش هتعرف تقارن دي لان انت بتقول انا عايز الاهلي يرفع سقف مش عارف ايه وايه وايه. طب ما هو انا طب ما هطلع. ما انا مش هجي لك يا معلم. انا هجي لك لان عايز اضمن فلوسي يا باشا. ما انا بقول لك ما هو في الزمالك نفسه. الزمالك ما كانش يعمل اعلان. كان ياخد توده على كبوت. لا هو في الزمالك حتى يعني هو حتى عمرو الجناني قالها. استاذ عمرو الجناني قال لك اتعرض عليه 80 في السنه و50% و50 مليون زي منحه او يعني بونص على الخدمات. هو بابا. لا هو وبابا لا ما قالش. ما اعرفش موضوع بابا. انا بفهم بسال والله ما اعرف. هو قال كده 80 زائد ايه 50 130 مليون. قلت لك على عاشور. ماشي. فالنهارده هو كان في الزمالك برضو الفلوس دي مش هياخدها مره واحده. يعني هياخد ال 50 مليون جنيه دي اللي هي على ال3-4 سنين امضى. هياخد سنه في سنه في سنه. ما انت لازم تبقى رابطه بحاجه. ان طب افرض يا عم زيزو ده جاله صليبي لا قدر الله يعني قعد سنه ونص ما لعبش. طيب ما هو انا بقول لك الغلطه هنا فين؟ ما هو انا مقتنع ان انا لازم ابقى رابط انا مقتنع الاعلانات دي بحاجه. انا مقتنع بكلامك 100%. بس الفكره في ايه بقى يا شادي؟ الفكره دلوقتي ان لعيب زي زيزو ده تمام ما كانش هياخد الخطوه بتاعه الاهلي غير لو هو واخد كل فلوسه. بمعنى ايه؟ انا مش واخد فلوسي كاش. تمام. يعني المشكله بقى الاساسيه اللي حصل بالنسبه بسبب المشكله اللي خلت ابو زيزو يقعد مع الاهلي وبيراميدز ايه؟ انا اقول لك ان قال لهم انا هاخد فلوسي شيكات مش من ممدوح عباس. انا هاخد شيكات من النادي. طيب تمام. فهو ده معناه ايه؟ ان انت يا باشا انت صحيت الصبح يا معلم ممدوح عباس ده قال لك انا مش هدفع. صح. زيزو تسوح. تمام. لكن لو على النادي هرفع قضيه على النادي واخد فلوسي. تمام. فهو دلوقتي قبل ما كان يمضي في الاهلي لازم يضمن ان هو واخد فلوس كلها. تمام. فده من ناحيه ايه؟ الاهلي يا باشا دلوقتي هيديك 35 مليون جنيه الفئه الاولى مش تاخد اكتر منهم. تمام. انا بقى اقدر ادي لك فلوس من ايه؟ من الاعلانات اللي انت هتعملها. حلو. عايز كام؟
عايز 70 80 مليون زياده، ما عنديش مشكله. هتعمل ايه؟ هتمضي 6 اعلانات، ما فيش مشكله. امضي خد الشيك ميعاد صرفه كذا لما تيجي تعمل اعلان. انا كده قاعد انا وبابا في بطننا بطيخه صيفي، الفلوس جايه لنا. لو ما عملتش كده زيزو ما كانش راح الاهلي. فاهم؟ عايز ارجع بس الحته في الكلام اللي انت قلته على ان انت تعلي سقف الرواتب. تمام. اول حاجه صح جدا ان انا ضد مبدا الفئات في كره القدم. ما ينفعش تدي ميسي زي ما بتدي خردي قلبه، ما ينفعش تدي امام عاشور انا اسف زي ما بتدي العش، يبقى انت راجل مجنون صح. يعني. لا يعني لا ده جنون يعني امام عاشور يعني ده واحد هداف بيجيب لي 30 جول في السنه، يعني مش هديله زي اكيد المدافع مهم، بس انت امام عاشور ده بدل الكوره من الجول للجول. أيوة. الواد مجنون يعني، جامد. أيوة اجمد لعيب في مصر يعني. ايوه طبعا. فاهم؟ ما ينفعش انا اديله زي ما بدي ياسر رامي ربيعه ولا رامي ربيعه كان عايز 50 مليون. ده احنا أيوة. جايين نهرج 45 مليون. احنا هنهزر يا جدعان؟ ده الناس اتجننت يا شادي والله. أيوة. حاجه تعصب بجد. اللعيبه دلوقتي بقى كل واحد بيقيم نفسه باسعار. انت يا معلم ماشي، ما هو ده في جزء منها يا مارك ان السوق الخليج بيدفع بالدولار. خلاص يا عم روح خليج. طب ما هو طب معلش يا مارك، يعني اكرم توفيق، ايه رايك في اكرم توفيق كلاعب كوره؟ لعيب عادي. لعيب عادي اهو. اكرم توفيق ده كان جمهور قال جرينتا وبتاع ماشي. $1 مليون في السنه. لا طبعا ما بياخدش مليون. طب بياخد كام في اكتر يعني؟ لا انا سمعت $1 مليون في السنه. ماشي مع يا سيدي ده قليل. مليون دولار اكيد اكتر. مليون دولار في السنه اكتر من كده. $1 مليون في السنه 50 مليون جنيه هياخدهم هنا فين؟ مش هياخدهم. طيب ما يعني ما هو انت خلي بالك بقى، لان في ناس اللي بتقول لك الاهلي رافع مرتبات. طب مش هيرفع مرتبات. انا بقول لك اهو، سنه ورا سنه هيمشي من عندك 2-3 لعيبه كل سنه. الاهلي كان انت خلي بالك، الناس ما ركزتش قوي ان انت رامي ربيعه واكرم مشيوا. السنه اللي قبلها عبد المنعم مشي، السنه دي وسام مشي، وسنه ورا سنه هيفضل الموضوع يسرسب معاك ان قوام الفريق. انا وجهه نظري بكل موضوعيه، الاهلي لو في غلطه مش انه رفع المرتبات، الاهلي في غلطه الاليه ان انت تظبطها ما بين الفئات او ما بين المستويات، بلاش الفئات، واليه ان الاعلان ده فلوسه بتتعمل ازاي. لان النهارده انا شطرتي عرفت اجيب اعلان، بس ما هو انا مش عايز اللعيب يقلب موظف. هي دي بقى انا شايف ان هي دي اللي محتاجه تتعالج. لان هو لو هي القصه كده، طب يا باشا انا هلعب ليه؟ انا فاكر زمان مثلا في 2007 و2008 كان عبد الواحد السيد عايز يجدد مع الزمالك قبل ما يجيله الرباط الصليبي، وها جدد، اخد 3 سنين عقد باين، اول سنه كاش. طب ما افرض السنه دي هو قرر انه ما يروحش النادي، ما انا خدت الفلوس خلاص. يعني مش قصدي حاجه، ما انا كنت بعترض على الكلام ده بالصح، وبالتالي لو هو حصل في الاهلي ما انا معترض عليه برضه. انا بص اللي عايز اقوله ان انا ارفع مش غلط، الاليه بقى هي اللي غلط. انا ما عنديش بقى مشكله، انت صح في دي ان انت ترفع، ده مش غلط خالص. بس المشكله اكبر مش في ان الاهلي مش عارف يبين آلية للاعلانات او يحط لها قواعد معينه. انا شايف من وجهه نظري ان الموضوع مختلف خالص. انت دلوقتي تجيب اللعيبه دي كلها تمام، زيد مش زي عبيد يا معلم. تمام، انا هدي لده اللي انا عايزه، ده اللي انا عايزه، وده اللي انا عايزه، وده اللي انا عايزه. اولا ما ينفعش اكون انا كل لعيب باصص للتاني وبتاع. يا عم انت اتفقت على العقد، انت وافقت عليه، تمام، خلاص يا معلم. لما تيجي جدد انفخهم. صح. مش الاهلي اطلب زي ما انت عايز، اطلب بقى انت بقى كامام، وانا وافق او ما وافقش. يعني امام ده عنده 3 سنين في عقده. ايوه انت يا معلم عايز يعني ايه اتراضى؟ يعني كرمش لك حاجه يعني غلط. يعني ايه اتراضى؟ هو في حاجه كده في الدنيا؟ انا موافق على الكلام. ان شاء الله عنك ما ترضيت يعني، عايز تمشي ما تمشي. لا وبعدين انا مش امام، انت سواء لعيب في الاهلي او لعيب في الزمالك. انا اصلا عندي بسال سؤال تاني، هو انا عندي لعيب لسه قدامه 3 سنين اروح اجدد له ليه؟ بص انا بعترض، هروح اجدد له تاني ليه يا عم؟ انا بختلف مثلا مع كابتن سيد عبد الحفيظ في حاجات كتير دي من وجهه نظري، في طريقه طرحه وطريقه اتيتيوده في الكلام وبتاع. يعني في بيبقى تريقه شويه كده، انا ما بحبهاش. تمام، على الزمالك طبيعي يعني، ما فيش مشكله. تمام. طلع قال جمله 100% صح. طلع قال ايه؟ عايز على موضوع ان اللي هو انا عايز حقي. قال لك ايه؟ قال لك يعني انت دلوقتي انت عقدك فيه 3 سنين، عايز تمدد وتزود عقدك، تغير عقدك خالص. قال له لو انا اتفقت معاك على 10 مليون جنيه ينفع حاجه اقول لك خليهم 2؟ صح، بنفس الطريقه. معلش اصلا ظروفي صعبه، خليهم 2. مش هتقبل، انت هتمشي
هتروح تشتكيني؟ صح. فاهم؟ انت يا بابا في عقدك 3 سنين، تمام؟ مش بتكلم على امام والله، بتكلم على اي لعيب سواء في الاهلي او في الزمالك. انت عقدك فاضل فيه سنه، تمام؟ يا عم استنى السنه تخلص، اقعد بقى يا معلم، انت حط رجل على رجل. انت دلوقتي الابر هاند، قول لهم معلش انت دلوقتي محتاج تقف جنبي، انا استحملتك وما اتكلمتش، صح ولا انا غلطان؟ ايوه فاهم. انت بقى دلوقتي رحت جبت لعيبه بعقود قد كده، انا بقى شايل وعامل الفرقه واقف على رجلي وبديلك. لما انا اجي في العقد التاني جدد لي بالرقم اللي انا جدد عايزه. لي بقى، صح. انت بس ساعتها ما تطلبش 100 يا معلم ولا 120، اطلب يا عم 200، اطلب اللي انت عايزه، اطلب مليار وقت التجديد، واطلب اللي انت عايزه. لكن انت كل واحد هيجي، انا حر يا عم. انا شايف ان صفقه زيزو دي هتوقع المنافس، تمام؟ هتكسبني ان انا كسبت لعيب كويس والمنافس خسر لعيب كويس. الموضوع هيتوغل للجمهور ان انا راكبه نفسيا، في عوامل كتير. صح. زيزو ده عادي، ايه زيزو عادي، جبنا عيل صغير قد الكوبايه دي، يعني احسن منه 50 مره. بجد شايف كده؟ من وجهه نظري، تمام يا راجل. انا شايف انه يعني انا بقول لك من وجهه نظري يعني يعني زيزو 6 سنين تقريبا، يعني مفيش مقارنه يا عم. زيزو احسن، مش انا بقول لك يا عم الواد عادي يعني، يا عم زي بعض، ما بيعملوش حاجه مختلفه يعني. اللي عادي، فاهم؟ اللي هو ما تاثرتش يعني، او بالعكس يا عم انا بلعب من غير زيزو احسن اصلا. اوكي. فاهم؟ لان انا كنت رامي الحمل كله عليه، كله يشوفه هو فين ويديله، وهو مش ميسي يعني، عادي. فاهم؟ فانت دلوقتي انا شايف ان صفقه زيزو دي هتكسبني حاجات كتيره جدا كاهلي، جدا كاهلي. تمام؟ فانا هديله 120 مليون، 150 مليون، 200 مليون، انا حر. انا النادي ادفع اللي انا عايزه لاي لعيب. انت مش من حقك كلاعب في الفرقه تحاسبني ليه ده اديته كذا، اديني انا كمان. يا عم مش عاجبك امشي، مش انت كمان اي لعيب. انت كمروان عطيه، بلاش امام عشان الناس هتمسك ان هو كان في الزمالك. انت كمروان عطيه، هو انت يا بابا مش لما جيت جددت وافقت على الرقم؟ وافقت على ال 12. ان شاء الله يا عم تكون وافقت على 50,000 جنيه، ما انت وافقت يا بابا. انت وافقت ومضيت جاي انت دلوقتي تعترض؟ انت يا مروان ما كانش حد يعرفك يا مروان من سنتين. لا وبعدين هو يعني لما تيجي تجدد يا عم البتاع تبقى اطلب زي انت عايز. انا بصراحه، او عايز تجيب عرضه يمشي. انا ضد مبدا شادي يعني. ان اللعيب يبقى حسام مثلا عم عقده صغير جدا. ايوه انا سامع مش 2 مليون باين حاجه كده. تمام. انت يا معلم فاضل لك 2 سنين في عقد، انت يا باشا مش هتجدد، امشي. ايوه. انت بقى ان شاء الله ماشي ب $100,000، انا مش فارق. فاهم؟ عشان الناس ما تقولش ان انا واخد الموضوع في سكه الاهلي. تمام؟ انت هتقعد لا ده كمان ايه، انا سامع ان هو عايز يروح اوروبا. يعني اوروبا مين يا عم؟ ده جايب لي عرض من المكسيك يا عم. هو في مكسيك كمان؟ هو في حد بيلعب في المكسيك يا عم؟ ده انا بشوف حاجات غريبه قوي والله العظيم. بتضحك ها؟ لا عرض اهلاوي مكسيكي؟ لا والله لا. اصل انا محلل الاداء الخاص بتاعه حبيبي ماشي بيقول لي الواد مصر انه عايز يطلع اوروبا. يا عم يطلع اوروبا يعني فاهم؟ انا مش مقتنع، بس انا مش مقتنع لان هو سنه كبر على اوروبا، ده وجهة نظر انا يعني. بس يعني بص انا شايف ان اللعيبه في مصر عامه كل اللي مركزه فيه ده بياخد ايه وده بيعمل ايه، وهسهر فين النهارده وهخرج فين النهارده وهروح فين وهشتري ايه عشان شكلي قدام صحابي، وده بص جاب عربيه عامله ازاي، ده انا عايز اجيب زيها. طب ده جاب فيلا مش عارف فين، طب عايز اجيب زيها. طب ده جاب شاليه. طب بس الحاجات دي عايزه فلوس كتير قوي. انت لا معاه انت كده تبص لهم في الرزق ولا يا عم؟ انا مالي يا عم، انا بقول لك هم بيبصوا لبعض والله. فاهم؟ انا شايف ان زيزو حتى لو ما يستحقش الرقم ده، ممكن الاهلي يكون بيفكر ان هو كسب. الاهلي عمل ضرب الزمالك ضربه معنويه، خدت ضربه ماركتينج مثلا. على فكره هو انا خدت النجم بتاعه على فكره، هو ده حقيقي. هو ده حقيقي على فكره. يعني هو انا مقتنع على يعني فكرة. يعني الاهلي هيعرف يجيب من زيزو فلوس اعلانات كتير، انا مقتنع بكل ده. بص بقى، لا بص شادي لا هو حقيقي. شادي هو ايه كميه الاعلانات اللي زيزو مضاها دي؟ ايه انت اللي بتقول اهو. ماشي يعني هو لعيب مستفاد الاكبر يعني. طب ما هو طبعا لازم يبقى مستفيد. هو انا مش يعني مش مستفيد الاستفاده الفنيه ولا الفنيه؟ احنا لسه مش هنعرف نحكم. لا مش بتكلم فنيه. مش مستفيد الاستفاده الماديه من ورا زيزو دي. اصل الناس قاعده يعني تقول لك اصل الفيديو بتاع زيزو. لا سيبك بقى من الكلام ده. ده حاجه يعني اكيد مش فيديو يعني هيجيب فاهم يعني. بس خلي بالك هو الاهلي في اول سنه لا ده انا مش باكلش من الكلام ده. بس هو الاهلي فعلا اصل انت راجل سوي يعني. لا بس يعني مثلا الاهلي كان اول مره يعمل حاجه في تقديم زيزو. انا دي كنت اول مره اشوفها.
الاهلي جاب لها سبونسر، حتى كان في اعلان، بس مستحيل تكون جابت. انا فاهم انا بقول ايه كويس يعني، بس هو الاهلي فعلا هيستفيد من زيزو في حته الاعلانات يعني. كفايه يعني. لا يعني ده بعد من الابعاد، انا ما بقولش ان هو شادي دي ولا حاجه، انا اسف. انا شايف ان استفادت الاهلي كلها من ورا زيزو ان هو ضرب المنافس في مقتل. اوكي تمام، ان انت خدت نجم الجيل بتاع الزمالك. تمام، وقعته نفسيه والزمالك اتهز فتره. طبعا الزمالك خرج من افريقيا، صح من الكونفدراليه، ستيلن بوش. طيب انت استفدت، بس يعني هو ستيلن بوش ده كان محتاج زيزو. لا انت الفكره مش في زيزو يا معلم، الفكره ان انت الهايب والمشاكل اللي قبلها. انت كل الناس في الاعلام ما بتتكلمش عن الزمالك عنده ماتش، صح. الناس كلها خلاص كله بتتكلم زيزو راح السفاره، ويطلع يقول لك اصل مراتي حامل، ايوه صح، ولازم تسافر امريكا، وبعد كده يحلف ببنته. سيبك مش مشكله هو عمل ايه، دي حاجه تخصه هو، بينه وبين ربنا هو ربنا. انا الحاجات دي انا بالنسبه لي انا ما عنديش مشكله. انا لا انا بالنسبه لي ما بينك وما بين العقد، ما بين النادي عقد. يا عم انا عادي يعني خلي بالك، اصل هو برضه نفس اللي انت بتقوله ده عبد الله السعيد عمله بالملي مع الاهلي. يا عم انا ما عنديش مشكله، ما انا بقول لك انت في الاخر انت النادي مش رابطه بعقد، مش هتعرف تكلمه. بس انت عبد الله حالته مختلفه خالص، انا اسف. لا بس لان انت عبد الله، انت عبد الله جه قال لك قلت له انا مش عايزك، انا مش هدفع لك. لا بس عبد الله برضه لما جم قالوا له طب هو انت الزمالك بيكلمك، قال لهم لا انا ما بقولش كده، انا هو الزمالك كان بيكلمه. بس انت يا معلم مش عايزني اصلا. لا مش عايزني، هو كان تفاوت فلوس يعني. ماشي، طب ما انت برضه لما يكون احسن لعيب في مصر، تمام، انت برضه بتعوره، فاهم، في رقم. انت عبد الله ساعتها كان بيطلع نار من بقه. أيوة حرفيا. ما هو بص، ما هقول لك على حاجه، لو انت خدتها بالمبدا ده كده هقول لك برضه زيزو طب ما هو حر يطلب اللي هو عايزه، فاهمني؟ ما عنديش مشكله. طب انا كنت اديله اللي هو عايزه، هو اللي عايز يمشي عشان ياخد اكتر واكتر واكتر يعني اللي هو اللي طلبه. يا عم بقول لك استاذ عمرو الجلالي كان بيقول لك 80 زائد 50. يا معلم انت عارف الفكره في ايه؟ ان زيزو في الاول انا عقده 25 مليون. تمام، انا عايز 40. ينام يصحى خليه 50. اوكي. ينام يصحى 60 و30 لبابا. تمام. ايوه بس ينام يصحى بقى 80 و50 لبابا عشان هو متضايق ان انا هاخد 60. هو في كده في الدنيا. اسالك سؤال يا مارك، هو انا لو جاي لي عقد في السعوديه، انا مالي بالسعوديه يا شيدي؟ ما تدخلنيش في القصه. لا ما هو الزمالك اللي رفض له العقد يا عم. ما الزمالك رفض له العقد. طب ما هو قال لك نحط شرط جزائي ان هو لما يجي يرجع في مصر ما يتباعش في مصر اول 3 سنين، اول سنه سوري سنتين، السنتين بعديها ما يتباعش في مصر. ايوه بس ده بند غير قانوني يا مارك. ما يتباعش اول كان هيمضي 3 سنين، اول سنتين ما يتباعش. ايوه ما هو ده زي البند اللي الاهلي عمله مع لما باع عبد الله السعيد لاهلي جده، وهو بند غير قانوني. بص في ان انا ارجع اقول ما فيش حاجه اسمها لا ما أنا ينفعش تبيعه جوه مصر. لا فيها فرق كبير. انت قلت ما ينفعش ابيعه لنادي غير الاهلي، ده شرط ما ينفعش يتحط. لكن انت بتقول ان انت لعيب عايز تتعاقد معاه ما تبيعوش انت قبل سنتين. تمام، ما تبيعوش لا جوه مصر ولا. انا مش مقتنع ان البند ده قانوني. طب ماشي هقول لك حاجه، البند ده مش قانوني ليه رفض؟ يا عم انا حر، انت خد، مش قصدي، بس انا انت خدت من ورا 6 مليون دولار. بعدين انت يا عم انا مش معترض، انا غلطان، انا مش بقول لك ان انا مش غلطان، يعني انا مشترك في الغلط. بس انا بتكلم في حاجه تانية. انت دلوقتي لعيب زي ده هيروح نيوم، هو نيوم يعني هيسيب اللعيبه المحترفين اللي هو جابهم دول وهيبيع هياخد زيزو؟ انا ما ايه المشكله؟ ماشي. لا انا مختلف معاك بصراحه في دي. ماشي. انا النهارده لعيب جاي لي عرض من السعوديه، طب ما راحش بعديها ب6 شهور ليه؟ مين قال لك ان النادي كان لسه عايزه؟ طب والنادي غير رايه في 6 شهور؟ ايه المشكله؟ كل انديه الخليج اللي كانت جايه لزيزو دي غيرت الرايه في 6 شهور يا راجل. انت ليه هو جاله العين؟ لا جاله العين الاماراتي في يناير. يناير مين؟ في يناير اللي قبل ما يمشي فيه ده كان جاله العين الاماراتي. ما راحش ليه؟ عشان الزمالك كان لسه متمسك بفكره انه فين العقد بتاع؟ ما فيش، طلع لي العقد ده. ابراهيم فايق اللي قالها مش انا يا جماعه. والله صدق ما الكلام ده مش حقيقي. انا ما اعرفش، انا بقول لك اللي كل ده كلام على ورق. انا عارف، مش بكدبك. لا يعني ابراهيم فايق قال انه جاله عقد من العين الاماراتي، وبرضه الزمالك كان متمسك لحد اخر فتره انه هيجدد له. ما هو انت برضه يا مارك، انت عارف الجمهور كان عامل ايه في المجلس. انا عارف. انا بتكلم يعني في الاخر هي في انا تهت والله. انت سبته لحد اخر سنه، فهو خلاص جات له في رجله. انا ما عنديش مشكله، هو الابر هاند دلوقتي من حقه. وانت فاكر ان انا مش بلوم الاداره؟ هو انا اللي غلطان اصلا ان انا حطيت نفسي في الموقف ده. تمام، بس انا فاهم الفكره اللي انت بتتكلم فيها، ان الاهلي كان واخده الابعاد ممكن ما يكونش ليها علاقه بابعاد فنيه. طبعا ماشي. انا بقى بقول لك
لما كنت بفسر ليه الاهلي عمل الابجريد ده في المرتبات، الاهلي عملوه عشان الاهلي بيخرج بره السوق حقه خلاص، والاهلي كان وصل للكواليتي، لا احنا محتاجين لعيبه احسن. الغلط فين في وجهه نظري؟ ان الاهلي صياغه القصه بتاعت الاعلانات دي انا شايف انها فيها مشكله، ولازم الاهلي يحلها، لان زي ما انت قلت اللعيبه بتتكلم وبتقعد ده باصص على ده، اللعيبه بتشوف يا معلم ان انا صحيت الصبح لقيت صاحبي جاي مثلا بعربيه بالرقم الفلاني، لقيت صاحبي بيصيف في المكان الفلاني. على فكره الناس ممكن تاخد كلامي تريقه تمام، بس انا وانت والناس كلها عارفه ان دي حقيقه. هم بيبصوا لبعض في انا جبت ايه وده جاب ايه وده اشترى ايه وده عمل ايه، طب وليه انا ما اعملش؟ تمام يا معلم اعمل، بس وقت ما انت بتتفاوض اطلب الرقم اللي انت عايزه. صح. انت هتقول لي اصل انا جاي لي مش عارف مين بكذا، يا عم روح اللي جاي يدي لك كذا. فاهم؟ بس الوقت اللي انت مسموح ليك فيه ان انت تبقى بتتفاوض على عقدك وحقك. ايوه فاهم؟ ما ينفعش كل واحد فاضل له 3-4 سنين في عقده ينام يصحى يقول لك لا انا عايز تعديل. انا متفق معاك، قدرني قدرك ايه يا عم، وانا ايه بقى لسوعك في رجلك؟ لا صح يعني. صح انا مقتنع، انا بقول لك انا مقتنع يعني. طيب اخر الكلام بقى، توقعاتك الماتش انت بس هتلاعب مين، جراديشار ولا شريف؟ لا جراديشار طبعا ويمين وشمال بن شرقي بن شرقي وطاهر. انا اقول لك حاجه، والعب تريزيجيه في نص الملعب. اقول لك انا حاجه، اخطر لعيب في ماتشات الزمالك غير شريف حسين الشحات ممكن برضه ده انا اتمنى ان حسين ما يلعبش. هو بيتألق قدام الزمالك فعلا، بس انا كنت يعني حاسه بقاله فتره. حسين عنده شخصيه تمام، بيظهر في الماتشات الكبيره وده بجد. ان هو لعيب ما بيخافش. ممكن حسين فنيا يكون قل كتير قوي عن السنين اللي فاتت تمام، وجريء في قراراته، بيجرب يرقص وبيجرب، ما بيخافش يا معلم. انا مش يعني انا كل ما اخد الكرة هجيلك. ايوه فاهم؟ في لعيب اغلبيه اللعيبه اللي في الدوري المصري دلوقتي بتعمل ايه يا شادي؟ ياخد الكرة يلف يباصي، المهم ان انا احصائياتي تطلع 90% بساط دقيقه. انا في لعيب في الزمالك والله العظيم بس مش هقول اسمه، هو صاحبي لعب في ماتش السوبر، قال لي كده بالظبط، قال لي طول ما انا موجود في النادي محدش هيعرف يمسك علينا كوره، وهو ما عندوش فكره يعني. اوكي انا اسف يعني. تمام؟ فانت متخيل؟ يقول لي حتى شوف الارقام. شوف الارقام ايه يا معلم، ده انت ضايع. ايوه فاهم؟ الفكره ان اللعيب بقى مهتم ان انا احصائياتي تطلع ان انا بسيط 80 كوره، ال 80 كوره دول منهم 79 كوره صح. أوكي. ايوه حبيبي، بس دول كلهم شورت باس، وانت بتلعب بتسلم اقرب حد. ايوه فاهم، وترجع تلف ورا الباصيه للمساك. امينه جدا. طب ده كلام حسين بقى مش من النوع ده، عنده ريسك، بياخد ريسك بيفوت. اصل انا لعيب كوره يا جماعه، وانا كل كوره هاخدها هوصيها اللي ارجعها لورا. طب هو ده يعني امال انا بدفع؟ امال انت ليه يا معلم طالب 30 مليون و40 مليون؟ أيوة عشان تاخد الكوره بسيطه؟ طب ما العب انا انزل انا بصيها. طب ماشي، ما هي لو هي سهله هلعب واقف ادافع بقى وما هيش كوره. انت حسين مهم جدا في ماتش زي اهلي وزمالك، وهيعمل لك مشكله وهيوقف لك لعيب ممكن. ده من وجهه نظري يعني. مش عارف بقى، هنشوف. مع ان زيزو مش موجود وامام مش موجود، فشايف ان الصراحه ممكن حسين يلعب. طب انت توقعاتك الماتش كام؟ 1-1. انا برضو كنت هقول 1-1 على فكره، مع والله صدق. يبقى 3-0 للاهلي. لا اتمنى والله، بس انا مش متفائل قوي يعني. بس يعني اهم حاجه بالنسبه لي الاهلي ما يخسرش الماتش ده. اعتقد لو ما خسرناش يعني في فرصه بقى في التوقف، المدرب جديد يجي بقى ونشوف يعني المفروض ان على الورق ماتش كهرباء اسماعيليه مش صعب يعني، المفروض ان احنا نكسبه يعني. فبس المهم ان انا استمتعت بالقعده الجميله دي والله. انا فضفضت قوي. انا هتفشخ. طيب بصوا يا جماعه، بس عشان انا نهدي كده. الراجل اولا هو راجل زملكاوي، فطبيعي هيتكلم بعاطفه شويه بالزمالك، بس الراجل كان انا ما بقولش اي حاجه فيها عاطفه. ده يعني انا اتكلم مع عاشور. لا انا بتكلم على النقطه بتاع زيزو يعني. انا اصلا بدلت الدنيا في الدنيا عندنا. لا عشان بتكلم على موضوع زيزو يعني، فطبيعي يعني ان هو انا اصلا ما قلتش اي حاجه غلط والله. لكن الراجل ده اصلا صاحبي، عشان بس متفقين، واحنا يعني المواضيع بسيطه وجميله. والله انا استمتعت جدا بالقعده، وانا جدا والله انبسطت يا شادي. ووجهات نظر كلها وعادي يعني، كوره في الاخر. الناس بقت حساسه يعني فعادي. اصل احنا في الاخر مش هنقبض مكان زيزو وامام يعني، ولا هنقبض مكان حسام. يا ريت لو تعرف حد يقول لنا يعني. انا عايز اخد 1,000,000 من الملايين واستريحت.
حبيبي يا مارك، حبيبي يا شادي، نورت وانبسطت، وان شاء وأنا الله ما صدقني. تكونش اخر مره. لا ان شاء الله ان شاء يا الله رب. حبيبي يا مارك، حبيبي يا يعني شادي. اتبسطنا وبنشكرك ان شاء الله. ذوقك. كمان تكونوا انتوا اتبسطتوا بالحلقه، ونشوفكم في حلقه جديده من بودكاست احنا ايجيبشن ليج. سلام.